سيداتي وانساتي وسادتي، مساء الخير عليكم، عسلامتكم معنا، مرحبا بكم في عدد واحد اخر وجديد تاع ال Grand سبيطار. مرحبا بكم في اكبر مستشفى تلفزيوني هذا المخرج تاع المغرب العربي على قنوات جزائرية لهذا الموسم. نتمنى ان شاء الله رفقتنا مع كامل l'équipe. حنا نديروا التحيه، عطونا تصفيق على المخرج تاعنا اخويا، با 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 با، المخرج العظيم استاذ معمر، معمر فتيحه. علامة سيد احمد. صحيت خويا سي خساني، مساء الخير، عادل، واش راك خويا؟ لاباس؟ وش يا بابا؟ ايه ما كاش، ما عندوش. هانية. صاري عمر. اليوم عندنا واحد زوج ثلاثة أربعة، نحن نحكوا على البالون، نحكوا على التلفزيون، نحكوا على الغناء، ونحن نحكوا سنة، ايه، ونحن نحكوا على الغناء ونزيد نحكوا على الغناء. نسيتهم هذوك الزوج. هاي ديرنا تصفيق. نروحوا دوك وين؟ وين وين وين؟ نروحوا للعنابة، نروحوا ل 23، نروحوا مع واحد il a défrayé la chronique، واحد عنده واحد قريب 7 8 mois. بصح اليوم ما جيناش باش نحكوا باش نحطوه في مسكين عباك. دوك تشوفوا دخل وجهه مصفار، راهو قاعد في les coulisses، حالته حاله، راهو يستنى. قال لك يا ودي تهردت عليا، واش كاين؟ وانا نقول له ما كاين والو، انت ماشي تغني الراب؟ لا ولا نسيت تغني الراب؟ عطونا تصفيق على عزو. هيا بابا، هيا بعد. ثاني عاد كلمة على التلفزيون. كي نحكوا على التلفزيون نحكوا على الرشاقة، نحكوا على الأناقة، نحكوا على واحد الصوالح ثاني شابين، نحكوا على واحد الطبقة اللي هي تكزيستي في الجزائر، تكزيست dans tous les pays du monde، une émission qui a super bien cartonné. ديروا تصفيق على ريم غزالي في Jet Set. Yes. Hey! وملاح الناس ملاح، وملاح الناس ملاح. جيبوا لي زهيله. عدل ليك هذه، استغل هذه، استغل هذه. هذا ال troisième عنده غير mot de passe واحد. باك تدخل فيسبوك كاين mot de passe. باينة. تدخل PC كاين mot de passe. هاي كاينه. تليفون عندك mot de passe ليك. باينة. ال mot de passe هذه استغلها. او او قالها. ديروا تصفيق على ناني، حاضر معنا اليوم. ياو. اه بابا ما عندهمش هذه، ما عندهم، ما عندكش هذه عمر، ما عندكش هذه. ايو يعرف هو، هو يعرفها هذه، غير بيناتنا. ايو معليش يا سيدي، كنا ولا هكا ومن تما انا وجهي تتبدل. قلت له يا ودي ما كاين والو، كونفوكيو لي برك وتجي معاك ال fond vert، ال fond bleu هاد الخطرة. fond bleu. اه بدلت. يفوت يفوت fond bleu. باش تفهمي مليح ريم، اروح دوك نقدموا لك le fond bleu تاعنا تاع هذا العام. hip hop. عزو اروح ال fauteuil خويا، اروح، يجاني بابا، يجاني يجاني خويا، يجاني يجاني. Alors على بالنا بلا كتخدمي في la prod، على بالنا بلي عندك les techniques، عندك هذوك الصوالح هادو. نقدم لك le fond vert، fond bleu. نهار اليوم il est en bleu parce que avec حنا c'est un petit cri de détresse. On se casse la tête, on fait des plateaux, نشوف la lumière، نديرو ديك قدام ليك. واحد يدير rideau خضر قطعته له يمو، خدمته له هكا، ومن بعد يعطيونا يحطوا هكا. وهاي émission 200 مليون في الشهر، 300 مليون في الشهر، واحد ولا حمر دخل في بعضها. هاوليك ها. علاش انا producteur؟ خاطيني ها، خاطيني يقول انا لك. comédien. انا كوميديان انا. اي صاي. نخدم في ال fond bleu، fond bleu هنا في هذه ال carrelage هي. ونجي نعيط لك. في l'écran الضوء اللي أنا معاك، أنا معاك. عيطوا لي يخدم. اني معاك، اني معاك، اني معاك، اني معاك. C'est bon. وشنا كريستيو بصح؟ دير له الورد. ما يقاتش parce que راه لابس الاخضر، على بالك ما لا يخرجش. لا، قال لك نخدموا في ال fond bleu، واش نكريستيو له؟ نديروا له ورد. دير له الورد. بورش ولا الورد ولا مشات. دير له عزوك قرية. ما كاين بيناتنا ولا قول لي كاين برك. والو خويا. ونواضر عليها بصح تسمى شغل لا ستيحو ولا la Jet Set. ها يا ميسال شاي، روح فراد على روحك. يا ميسال شاي، اللون المفضل الاخ عزو هو الابيض والاسود، كحلة وبيضاء، كحلة وبيضاء، كحلة وبيضاء. كحلة وبيضاء. الشخصية التاريخية قول لي شكون؟ العربي بن مهدي. ما تزعفش. والسيارة المفضلة تاعك هي وش هي؟ اودي. بي راك منومه مليح المنامة، على بالك مليح المنامة، مليح مليح. بصح انت كحاب اللي تحب تحب البلاد اللي تحبها بزاف هي تونس. تونس ها. هيا احكي لي عليها هذه. تونس مليحة، تونس كي نروح لتونس نرتاح. قول والله. والله نرتاح bien هكا، les hôtels sont pas chers، الناس اللي تما يرحبوا بيك. ملاحة تونس، ملاحة كاين. كاين 365 بلاد في العالم، انت قاصدك. والله نحب تونس، نحب قول تونس. والله. و même temps جيراننا. les Maldives هذو ما كان لا. quoi؟ les Maldives هذو ما تشوفش؟ non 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 non. ما عندكش حاجه. تونس، نحب تونس. تونس، صاري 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 صاري. انت على كل حال الانسان اللي défrayer la chronique indirectement، ماشي من خلال les albums تاعك، استقبلناك عندنا اكثر من une année et quelques. كنت bien، لاباس عليك؟ لاباس، دنيا هانيه. دنيا هانيه خويا، تخدم غناك. oui mais جيتنا بغنيه تاع ساموراي. ساموراي. كنت لاباس عليك. انت خلاص. ما نعرفوش خداك. انتم تشوفوا فيها bien. نعم. انتم تشوفوا فيها bien. فنيا. فنيا، بارك الله فيك. عباك حنا دوك جمعنا كيف كيف les 90 minutes نقعدهم كيف كيف، donc en dehors c'est vrai que ما عندناش كاع les détails du détail. mais l'artiste ديما عنده شوف حوايج. c'est clair. voilà. c'est clair، comme tous les artistes ولا. بارك الله فيك. ومن بعد قلنا كنت لاباس عليك، ومن بعد كان عندك فكرة باش ما نعرفش كيفاش لقينا روحك في polémique مع واحد وليد بلادك. ولد بلادي. و en parenthèse، باش نحطوا المشاهد الكريم في الصوره، انت قبل ما تجي l'émission انت كنت اتصلت بي هاتفيا. هذه هي اللي كنت خايف معليش. منها. نقولوها normal. هذا normal. وقلت لي يا ودي يا سفيان ان قلت شاء لك الله. سفيان. تفضل. ماذا بيا تبقى ك animateur، تبقى animateur، parce que ما نكذبوش على بعضنا، على بالنا بلي لطفي صحيبك و c'est un ami pour Tout à fait. صح ولا لا؟ je confirme. donc اي واحد في بلاصتي راح يدخلوا له هذاك، يدخل له العقل يقول peut-être c'est le coup peut-être، donc واش رديت لك انا؟ mais الهضرة اللي هضرتيها لي قنعتني ياسر. قلت لي انت artiste وهو artiste، كان كاينه حاجة ما بيناتكم تفريوها ما بيناتكم، ça s'arrête là، donc وانا مانيش l'avocat تاع لطفي. بارك الله فيك، و je pense que هذا ال message نمدوا للناس اللي عجل لقطة كيما هذه ناضوا يسبوني وناضوا يتعاركوا معايا انا وناضوا. normalement الناس هذوما عرفوا لطفي وعرفوا عزو، ويبقى عزو في بلاصتو، لطفي في بلاصتو، parce que مهما يكون بالك تخالفنا، يجي نهار وحنا نوليو احباب وانتم ما حتربحوا غير العيب. j'espère. donc ان شاء الله. حنا دوك اللمة هذه على بالك ولا درناها في هذا le sens، ومن جهة اخرى انا قلت لك ثاني من جهتي كان حاجة شهادة لله نقولها صراحه، وجودك في ال grand سبيطار la première fois c'était grâce. oui، grâce à لطفي، على بالي grâce. هو اللي اتصل بيا، قال لي يا ودي الطفل هذا اللي تعاونوه وكذا من كذا. grâce. pourquoi pas، مرحبا به. mais سامحني، نحكيو direct، j'aimerais bien نحكي direct. ولا عندك un direct خبيهم. لا لا، نحكي direct. je pense خدمتك انت animateur وحنا des artistes. tout à fait. ما نتسناش من لطفي يقول لك السيد هذا لازم تعقبه ولا لازم. si ولا غير تصرا، عندي بزاف des artistes يجيني invité، كي يجي راح يقول لي اسمع فلان. صرا. oui mais كيما انت عز تقدر تجي خارج من ال plateau. moi j'aurais aimé كي تعيط لي بجونتك كيما الخطرة هذه، je pense بجونتك. هاد الخطرة بجونتك. صح ولا لا؟ parce que vous êtes quelqu'un اللي يعرف عزو depuis 1998، وتلاقينا في وين، في رياض الفتح، كي كنا حنا نعاونوا Double Kanon sur scène. tout à fait. donc voilà، حبيتك تبوزي la question سفيان، تقول 98 2014 ce type là ولا ce mec là وين كان في les années هذوما كل، وين كان؟ ولا وكما يقولوا la question اللي بوزيوها الناس كل، السيد هذا، الانسان هذا، الفنان هذا وين كان؟ est-ce que حبس ورجع، ولا est-ce que بطل خلاه ومن بعديك، ولا est-ce que حقرينه وما لقاش شكون يعاونو، ولا لقى قوة كبيرة ياسر اللي خلاته ما يبانش؟ OK، راح répondre لك. انا نقول لك مثلا تواجد كاميرا تاع une de nos productions عندها عام وين وهكا في عنابه في ال magasin تاعك، une des productions تاعنا produit pour l'artiste هذا اللي راك تحكي عليه، اللي هو Double Kanon. C'est une preuve aussi que la production suit ce qui se passe، quoique بيني وبينك. oui bien sûr. بيني وبينك انا ما نعتبرش انه اساسا في الجزائر فيها un grand marché de rap، يعني تحب سامحني. وهذا السبب اللي خلاني انا ما نكملش في الانتاج مع Double Kanon فيما يخص l'émission هذه، وين حسينا انا وياه شفنا ما كانش. ما كاين والو. صح، دوكا l'émission était reprise بصحتهم. au fond est-ce que tu es conscient تاك tu reconnais باللي ما كانش marché de rap en Algérie؟ ما كان والو، ما كانش. شوف كاين، نقول لك بالك نص الجزائر كاملة c'est des rappeurs، نص les jeunes كل c'est des rappeurs، هذه نضمنها لك هذه. و les rappeurs هما بالذات بعدا ما يعاونوش بعضهم. كيف ما يعاونوش بعضهم؟ هما في بالهم تعاوني ارواح دير معايا غنايه ولا ارواح سجل لي ولا، alors que non، كحب تعاون صح الراب، كي يخرج السي دي تاع صحيبك تروح تشريه بصوالك. كي تسمع واحد داير une date، ça dépend وين تروح، تخلص وتدخل. لازم نكريو احنا le marché هذا، parce que le marché هذا ما كانش. انت خلاص. راك تقول باللي c'est vrai، y a des artistes، il y a des gens qui font du rap، on va pas dire artistes، il y a des gens qui font du rap، mais il n'y a pas de marché. Malheureusement، il n'y a pas de marché. لازم نكريو احنا كيما الراي. الراي بكري ما كانش خلاه راي، بصح جا الراي وفرض روحه. وعلاه فرض روحه؟ فاتحة. على سيد احمد سعيد عزو. فهمت؟ الراي وعلاه فرض روحه؟ parce que لقى الناس ادي وجيب. بصح كي غير ادي برك، ادي برك، ادي، يكرهوا الناس، فهمت ولا لا؟ افهم. وما ننكروش، je pense le seul groupe اللي بان في الساحة الفنية تاع الراب و il a bien profité من ال rap algérien، c'est bien le groupe Double Kanon. C'est vrai. صح ولا لا؟ صح vrai. Donc voilà. Les productions تاعو يهضروا عليه. les بصح productions. ومن بعد لقينا روحنا في خلاف اخر اكثر خلاف منه آخر. شخصي. دوك مروا خلاص، جازوا des mois، بقينا مع الحكايه. بقينا مع الحكايه. واحنا ماذا بينا كما قلت انت. وعزو انسان عباك يكون toujours la même personne. بارك الله فيك. c'est toujours la دوك même تراك عباك personne. كي تكون à chaud حاجه، وكي تكون دوك خلاص جازوا des mois و des événements في البلاد. روح، c'est bon، فضت. ومنا من فضت الحكايه. فضت الحكايه. دوك على بالك باللي واش كاين داك تدنا la personne. صح، كاين الذاكرة الميتة يعيطوا لها في العقل بعد، صح ولا لا؟ كاين واحد par exemple تلقاه يقلق، وبصح ما يعرفش من ماه يقلق، فهمت؟ كاين حوايج قدم، عوامل قدم اللي خلاوه يقلق. c'est كيما يقولوا c'est psychologique، صح ولا لا؟ c'est de la psychologie. Il suffit بركا l'étincelle، كما يقولوا يخرج الحصان الاسود هذاك، يتفلق العبد هذاك، يتفلق ويقول يا وش بيا، وش درت انا؟ كي يقعد مع روحه ويبدا يتفكر حوايج، يتفكر باللي حب صحابه وكان معاهم فحل وكان معاهم راجل وقت دخل الراب، وقت ما كان حتى واحد يسمع بالراب، وصحابه كان معاهم يحبهم صح، ويسبل في حقه ويقول معليش، غير صحابي برك هم اللي يبانوا، parce que نهار كيبانوا هم حتى هم حيبينوني معاهم. et ça c'est dans la mentalité hip hop خو، c'est ça le hip hop، c'est ça. تسمى انت حاب تقول لي نتايا باللي بالك هذاك الكبت هذاك اللي كان فيك. فهمت؟ كاين des albums تاع، كاين غنايات تاعي، عن بالك تروح تشري MP3، malheureusement لا غالب احنا عايشين. ماشي غنية تاعك يا عزو، غنية تاعك على les artistes. والله العلي العظيم، سامحني، والله العظيم يقول لك ميسوحه بالجمره غير اللي اسم. يعني معاك، يعني نروح نشري des albums MP3، album MP3 Double Kanon. كي نروح نسمع الالبوم Double Kanon نلقى غناية تاعي، فهمت؟ او ما قلتش لطفي راه هزهم وحطهم وباعهم، non، الله غالب، انا ضحية الاعلام. الاعلام. صح. لا، سامحني، بصح انت انا قلت ما جاوبتنيش. الشخص علاش؟ دوك تاع عندك وجهه نظر سياسية كانت ولا موسيقيه عندك. الشخص علاش؟ الشخص انا ما حبيتوش يكون كيما في l'image هذيك، ما حبيتوش. وعلاه ما حبيتوش؟ parce que le moment هذاك، والله العظيم اخويا صدقني، وليت خايف على البلاد، parce que انا يعني من génération اللي عشت الارهاب وعشت القمع وعشت وعشت وعشت، شفت البلبلة ياسر وهضره كبيرة ياسر. ولا وين كانوا؟ اني خاطي غير انا برك. اه صح. الناس كل خو، الناس كل خافت، قال لك c'est bon، اي راح تتقلب، اي راح تتفلق، اي راح واحد من هنا. ومن بعد شفت باللي صحيبي ولا لطفي Double Kanon دار غنايه على le premier ministre، قلت non، وعلاه؟ وعلاه؟ est-ce que le premier ministre هذاك قتل رقابي؟ est-ce que دا حق الناس؟ est-ce que تسمى العبد لازم يكون راجل مع روحه. وكنت شفت انا premier ministre دار حاجة اللي vraiment vraiment grave، انا الاول نكلاشيه، مش غير نكلاشيه انا. لا لا لا، سامحني، اراد دار غنية هكذا، هو دوك حب يكلاشي عمر. وعندك واحد بيكلاشي عمر راح نكلاشيه انا. لا، هذه تدخل خويا، شوف، هذه هذه à moins que نحن نسكت دوكا. وطنيه. لا، à moins que كاين des réflexes بيناتكم هكا في الراب. y a pas de réflexe خويا، pas de réflexe. شوف، انا شفت باللي سلالي دير défendre على نفسه، سيد سلالي défendre على نفسه. صح. نفسه باش défendre. صح، بصح je pense que انا جزائري. فهمت؟ وكي دافعت الاغنية دي مش ما دافعتش على سلال، دافعت على الجزائر، parce que سلال راهو في premier ministre d'un premier ministre، صح ولا لا؟ شفت باللي صحيبي قاعد دير غنايه مشاكل، غنايه مشاكل طول، قلت non. مشاكل تعرفوا تاع مشاكل بكري. لا لا، نقول لك خويا صدقني، l'artiste او مش هو الدور تاع l'artiste ولا ال rappeur. l'artiste كي يلقى النار يروح يطفاها اخو، النار يشعل، النار يشعل. كنت كي غنى بلاد ميكي وين كنت؟ بلاد ميكي، سامحني، بلاد ميكي وين كنت انا؟ تقول لي وين كنت، وين كنت، وين كنت؟ وقت كي غنى هو بلاد ميكي والوقت كي ماذا مش كيف كيف خو. الوقت الاحوال اللي كنا فيها وقت بلاد ميكي والاحوال اللي رانا فيها درك مش كيف كيف خو، فهمت؟ انا من الناس اللي ايدوه كي غنى ولا بلاد ميكي، صح ولا لا؟ بصح الوقت هذا non، كان وقت sensible وكان وقت vraiment الناس الكل خايفة على البلاد. العالم كامل غيره من الجزائر، اقسم بالله غيرين منا، والله والله غيرين منا. وكي نحكي كيمك كاين ناس يقول لك او يدافع عن النظام ومشرا وهو ويشيت للنظام. ومن بعد لقاوك في الغنية. يا ودي لقاوك في الغنية. نقول لك اخويا ما تقصنيش، خليني نحكي كيما نفهمك، كيف نفهمك. بديت لي الهضرة عن بالك. وديت لك. والله العظيم خليني نحكي يا خويا. اسمع. خليني نحكي. ولا لا جبتك، اسمع، ولا لا جبتك عزو، calme-toi calme-toi. علاه جبتك انا؟ justement pour que tu prennes la parole. والله العظيم اقسم بالله، والله اخويا غير نحب بلادي وما كانش واحد يحب البلاد قدي انا. انا مانيش d'accord معك. انا نحب البلاد اخويا. لا لا سامح. نحب البلاد ونحب العالم. شوف عن بالك باللي البلاد هذه الجزائر، البلاد قدي. شوف كاش من هذه الجزائر، هذه الجزائر ايتا حتى واحد ايتا كل، صح ولا لا؟ صح اخو، هذه مفروغ منها هذه. احنا نحبوا بلادنا ونحبوا الخير ونحبوا الناس كلها لاباس عليها. وانت ظنيت باللي في هذاك ال moment في ال moment هذاك كي شفت باللي tiens cette chanson pourrait peut-être causer des problèmes. Pourquoi faire؟ Pourquoi faire؟ Pourquoi faire؟ وعلاه؟ وعلاه؟ C'est la question، وعلاه la chanson هذه؟ وعلاه؟ حاب نفهم وعلاه. posez la question، قولوا له وعلاه درت la chanson هذه؟ وعلاه؟ صح خويا عزو، انا انت صديقي، انت صاحبي، انا صحيح. انا fan تاع لطفي Double Kanon، تلاقيت معاه خطره، بصح انت عندنا معرفه. بصح انا قلتها لك في الفيسبوك، نظن باللي بينك وبين لطفي خرج لطفي رابح، parce que après انت درت غنية كانوا شعب وطنيه، ماشي في بنادم، غنية على انسان محدد. لطفي موراها زاد كمل، زادوا بلعوا عليه، زاد clasha النظام، c'est-à-dire غير تاع البلاد بينها. après شا راك معايا خويا؟ وانت والله ماني معاك. مع الناس شخص معين. Moi j'ai pas compris، انا j'ai pas compris تاع قلت انا قلتها لك. تقول لي لطفي خرج رابح. عزو شوف، انا ما عندي حتى حاجه، قلت لك انت صاحبي، لطفي jamais تلاقيت معاك. Oui mais فهمني في تاع هو خرج رابح. خرج رابح parce que c'est-à-dire هو رابح خو، كيف؟ parce que انت رفدت المصحف قدام الناس، قلت انا ما كانش يشراني منا. Après داروا الغنيه، كاع الناس على بالنا بلي les artistes كاع اللي غناو في ديك الغنية خلصوا دراهم، c'est-à-dire ناس مشريين. استغفر الله يا ربي. نقول لك شوف، دوك نفهمك. الوطنية ما تلقاش بالعبد واحد بدراهم، راك معايا خويا؟ حاجة نعيط له فتحه ولا عيط له؟ لا خاطي. انت برك. فتح على واحد. شوف سي خساني. تفضل خويا. كي تقول لي شراوني. لا لا، انا ما قلتلكش، قلت لك شراوهم. لا لا حاشا. شراوهم. قلت لك لا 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 لا، même هذه مانيش d'accord معاك. لا قال شراوهم. لا لا، عزو عزو عزو، on se calme، سامحني مليح. هو لو يقول لك ندير انا نعطيها لك شغل subtil، هو حب يقول بلي انه الوجهات اختلاف، كيما نقول لك لاحظت لي ما تفهمتوش وجه كيما نقول لك النظر بيناتكم، واحد عنده وجهه نظر، انت عندك وجهه، OK. بصح بعدين يعني بعد شوية لقى روح لقى كي انت شاركت في الغنية هذيك والغنيه هذيك كامل المشاركين فيها ماهوش عزو، كامل المشاركين فيها تلقاو مستحقات موراها، شي همهم، وهذه تندار في كامل البلدان تاع العالم، بس نتفاهموا مليح. درك لك. بس سامحني سامحني باش نفهمك واش حاب يقصد لك. حاب يقصد لك بلي تسمى انت مع الاول قال لي يا ودي هاي البلاد البلاد بلاد وانا je suis contre، j'ai fait ceci، ça marche. Ensuite on s'est retrouvé dans la position تاع la chanson مع دوك les 30 40 ومنا. هذه انت هذه موقف سياسي تاعك، واحد ما يسال فيك. حر. واحد ما يسال فيك. اتمتع بكل ديمقراطياتي. Tout à fait. Certains se disent tiens, comment tu peux clasher une personne et ensuite se retrouver dans le clan adverse. Je pense que الاحداث جات ورا بعضها. Tout à fait. فهمت؟ الاحداث جات، جا ال clash ومن وراه جات الغنايه هذه، parce que جاتني l'occasion. انايا كي واحد كيما الشاب خالد نحترمه ونبقى نحترمه حتى الموت، parce que الشاب خالد غنى في دارهم، على بالك هذيك. او king غنى في دارهم. او king خويا. يعني معاك اكيد. Mais هو غنى، انا نعدي غنى في دارهم. صح، انا نعدي في غنايه فيها شاب خالد وكذا جابوني، هواري بن شنات، محمد لامين، بسما ناس كي كنت صغير انا كنت نشوفهم وكانوا يعجبوني، فهمني خويا ولا لا؟ Ça fait plaisir، صح ولا لا؟ والغنايه هذه دركا انا الموقف تاعي مديته في 2004. 2004 قلت لهم انا اني مع بوتفليقه والنظام تاع بوتفليقه يعجبني، وبربي ان شاء الله الخير والخير والخير. دركا كاين ناس قالوا لي c'est magnifique. واش قالوا لي؟ هاد la diversité. voilà واش قالوا لي ناس، قالوا لي في الغنايه، قالوا لي ام شراوك وقت بدلتي. دركا واحد شراوني، انا كون نقول لك حاجه، واحد شريني دركا، راني مع بوتفليقه ورادي بالنظام هذا، يجيني par exemple parti واحد اخرى يقول لي ارواح نعطيك طو وعدي معايا تما. نقول لك، نقول ما نقول لك. تما تقولوا باللي، mais انا الراي تاعي انا راهو باين من الاول. قلت لكم يا ناس اني كيما هك، فهمت؟ حاجة اخرى، حاب نفهم حاجة برك لخويا خساني، او اي في الهضرة كاملة دخلت واحد الفتنه. الفتنة هي نظام وشعب، فهمت؟ الفتنة هذه رانا نهضروا بها، كل الشعب كامل يهضروا بها، فهمت؟ اي راحت la confiance entre الشعب و entre النظام. الفتنة هذه هي اللي قلبت شعب ونظام، مع انه النظام هذا عبارة على ناس جزائريين كيفهم كيفك. يعني l'exemple، انت كنت تقرا، صحيبك كان يقرا، كان يدي 18، 16، واحد مننا طلع تخرج، انت وليتي artiste، acteur، comédien، هو ولا يخدم par exemple في السياسه، حكم بلاصة في la mairie ولا حكم بلاصة في الولايه، وخدم خدم وبدا يطلع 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 يطلع، boum، ولا وزير. est-ce que تكرهوا الوزير هذا؟ ولكن الحق الشعب من حقه ما يعجبش النظام. est-ce que تكره الوزير هذا؟ ما نكرهوش، ولكن لو كان يدير صوالح ماشي. دوك نفهمك حاجه، le problème تاعنا وين راح؟ le problème تاعنا، le problème او فينا حنا اخو، حنا ولينا نكرهوا بعضنا، حنا ما عندناش نكومينيكيو مع بعضنا، حنا ما بقيناش نعاونوا بعضنا وما بقيناش نحبوا نديروا القوة هذيك، parce que القوة كاملة يديرها الشعب وحده، فهمت؟ ما يديرها ني نظام ني عمر بزور. الشعب وحده هو اللي قادر يبدل كلش كلش كلش. حنا نصفاو، من بعد كلش يصفى اخو، فهمت؟ انا راني 1000% معك في النقطة هذه، 1000% معك، وانما il y a une contradiction par rapport à ta position. ça veut dire انا pour clore، on va laisser la rubrique maintenant العادل. اسمعني مليح، انا je suis tout à fait d'accord معاك، manque communication، manque هاد الامور، بصح انت راك تتكلم هكا، انا نقول لك في بلاصتك ما نديرش الاغنية هذيك بالذات وما نكلاشيش السيد وما ناتاكيش la personne وما نكرهوش. اي كيف تقول انت ما لازمش تكون فتنة وانت ديرها؟ قلت لك نكره هو. لا. شوف. بصح انت كي تقول تستعمل عبارات في بعض الاداء. يا سفيان. خلاص. خويا سفيان. تفضل. والله كنت تلقى واحد حب لطفي قدي انا في الدنيا غير وقت. السلام عليكم عادل. هلا بابا، هيا. اخويا عزيز. ربع، هيا بابا، هلا. روح. تبع عادل، تبع. tapez un عادل خويا. donc انا باش كاع يقولوا سمايل خويا عزو، نشتيك، نموت عليك خويا. ميرسي حبيبي. ونسمع كاع غناك خويا. بارك الله فيك. ما كري والله ما نعرف حتى اغنيه، اسمع. واش نقول لك عزو، انت منين ذاك كيما تقولوا في عنابه تعارك. ها. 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 تفهم؟ لا. تتعارك. دوك راك تعاركت، جيت صبت خوك يعارك من هنايا، جيت صدمت، صبت هذوك اللي ضربوا خوك بالكلاب. اخا. رافدين كلاب. انت واش دير؟ عاودي la question parce que ما فهمتهاش. خوك هو يتعارك. خويا ويتعارك. الحق. هذه خلاص، اخرج من ال interview، انا اضحك، انا اخرج منها. ماشي لطفي خوك. هذه. خوك هو يتعارك. راح راح. خوك هو يتعارك، لحقت صبت خوك يتعارك، الجماعة اليوم يعاركوا في خوك رافدين كلاب، انت واش دير في هذاك الوقت؟ انا نولي روتفايلر تما. والله العظيم. تولي كلب. آه. تبدلت، ماهيش هكاك، شوف واش راهم يجيو. هذه هي. دير python، هذا python. oui. منين ذاك تروح la mairie. مين ذاك؟ تروح la mairie. البارح بل كنت تما. كنت تما صح. عباك احنا في la mairie كي تروح تخرج زعما extrait naissance، عباك هكذا ف la chaîne وعفسوا عليك وخليت بلاصتك للعجايز وفيها بزاف صوالح. عطاوك l'extrait naissance ومن بعد شنو؟ عباك هذاك هو، تروح تسينيه. خاطش يكتبوه، تروح تسينيه وكي تصيبوا لي signé هاك صرت لي signé، ومن بعد وشنو؟ تروح تكاشيه. وشت شحال طول لنا كي نجيو حنكاشيو، منين ذاك طول ما كاش، وراه وراه. تكبر، تكبر. تكبر، عباك وراه هو، ها وراه. راقد هذا؟ هو راقد في وين؟ تحت يخدم؟ تحت ال comptoir. موه يا خو ماينه. مديكيزي ورقه. ويرقد يرقد انا بينهم. كي يكون directeur كي يشوفه يعاود يقول لي ما كاش. تيش يبالو بلي هو. كاش. هذه دوكا نروحوا ل ladies. ladies and ladies. شيخ. Slowly. Slowly. State of Americas باش نكونوا ها شحال تبسي في رجلك؟ ايوه. حاب باش تفهمني انا نعرف كم how much how much Shoes. shoes yeah. shoes of ladies. Maybe 36. Maybe. اه ça va 36. شحال شحال؟ 36 هيا روح هكي. 36. Ladies. 36. But I'm 39. اه I'm d'accord. 39. اه 39. okay. اكتب اكتب. okay دوك نشوفوا الشخصيات تاع البنات من les pointures. استغلي هذه. Allez. 36 مهذبة، 37 ودوده، 38 امراة مثاليه، 39 خجولة وبكيه. صح عارف صح. يعطيك الصحة الله. 40 رومانسية بشكل غريب. غريب. 41 متفهمة، 42 normalement طفلة. قالوا اشك انها فتاة شك. 43 تقدري تروحي l'armée، 44 غدوة كاين ماتش تحبي تجي. يا مخلص كاع خلص والله كاع نعطيكم شوية شوية. عزو نولي ليك خويا ف la crèche، juste ف la crèche، قريت ف la crèche. سكنت. ايوا زعما وشنو هي الديقه اللي قدرت تصرا ف la crèche الدراري يديروها زعما؟ bêtise. bêtise إيه. ف la crèche. ف la crèche. يا ودي تلم واحد 20 ما على باليش انا. زعما par exemple سفيان. باليش انا. يروح يهز الزبره ويعطيك بها العين. ها وش هي؟ يهز الزبره تشكه كيما تقولوا انتم، يجي يعطيك بها normal. ف la crèche هذه. عمي بف. عندكم. ها. كنتو عنفيين. عم قبضوه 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 اللي كان داير ديقات في les crèches هو ها بعث بعث. عندها بوشيده قوية. عزو. ميني داعش هذا. ميني داعش والله ميني داعش. bébé كنت تروح مع اصحابك للبحر، في البحر كنت تروح مع l'équipe تاعك clique تاعك صحابك. باينة خلاص. اي والله كنتوا ديروا انتم هذيك تاع الرمل. نروحوا روشيات ونقزوا. وتنقزوا شو هذو شو يديروا؟ بيناتنا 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 يا وديروا 70 غنية، هذا شعب سبيطار يا اخو ما عندك ما تعرف دير 17 غنية لا حبيت كاع. برك اعطيني completion. yes. صح واسمه jet set يسمى التزحليق. yes. ها؟ yes. تزحليق. لا لا jet set وعلى تحوست دوك قول لي برك لا شي تزحليق. تبانت لي jet set. لا no. خاطي كاع. no no ماشي famille jet ski كاع ماشي فاميلتو. عزو هي في ال jet set خاطر المفهوم تاعي jet set هي تزحليق. ليك الناس كيف يتزحلق. يا سلام. je pense. سلام. Je pense, Sofiane, ترمي روحك في ال carrelage. je pense que كي تشوف كيما c'est vraiment c'est malheureux. Oui, bien وعلاه؟ sûr. parce que ما كانش بلايص وين يروحوا les jeunes. vide. يديفولي. انت ال vide يدير لك هكا. ال vide وكاين ناس ولا لا يدير. العجب اخويا صح كاين ناس سويسيدات من ال vide و message للسلطات باه يتهلاو شوية في les jeunes والله surtout les jeunes تاع ال quartier. نتمنى ان شاء الله السلطات كيما قلت انت عاد رقعت مازال لا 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 ladies gentlemens. welcome to nous. welcome to nous وقعد كيما راك وقعد كيما راك دوك ندير لك ال interview تاعك تاع c'est un jeu très simple. d'accord. هادي ولا هادي ولا هذا ولا هذا بصح ما خبيش عليك هما كحلة كاع ما عندك ما تخير. d'accord. خير لي دوك تاع هادي شكون اللي خير هذا ولا هذا؟ هنا الاخ توباك والاخ دري. دري. يعطيك الصحة. شكون اللي خير العزو pour monsieur عزو؟ شكون اللي خير مسيو توباك ولا مسيو دري؟ دكتور دري. دكتور دري اختيار صحيح. deuxième شكون اللي خير العزو ليك ماجير ولا بلومي؟ شوف بلومي يا خويا باك شغل هكذا يوه. ماجر. ماجير اختيارك. شكون اللي خير فايد ولا الشيخ سعدان؟ سعدان. الشيخ سعدان صحيح. فاهم. شكون اللي خير؟ يبقى هذا مجرد راي. راي، بارك الله فيك. وافق. je pense que بوميدين، parce que وقت كي كان بوميدين رئيس، السيد عبد العزيز بوتفليقه كان وزير، donc بوميدين. خلاص، السيد المرحوم هو. malgré. شكون اللي خير؟ ايوه. حسن الشافعي. حسن هذاك توم كروز والاخر هذاك خاطيك. ما نعرفوش. حسين الشافعي. توم كروز. توم كروز كي كارثة هذا. Top Gun. Top Gun. كي يقولوا Top Gun، Mission Impossible، donc توم كروز. Sans voir. Sans voir. رغم هذاك c'est un arabe. هاي. شاب كادر ولا خالد. خالد؟ شاب خالد. شاب خالد، أي OK ماشي. شكون اللي خير؟ عادل امام. الامبراطور، c'est clair. شكون اللي خير؟ انت ليك انت وش يضحكك؟ انت لينا. عندك ال raccord ولا ال raccord؟ هذه هي اللي كنت خايف منها انا. هذه Normal. فهمتك هذا. رايي. انت كيفاه؟ صافي. المرحوم بومدين والرئيس en ce moment ما خفتش منها، خفت من الحاج نقدر. Ça veut pas dire que نكره الاخر، c'est bon. Pardon. Ça veut pas dire que نكره الاخر. Non, حاجة الأخرى. ce que j'aime bien. حاجة Ça veut pas dire que tu حاجة es الأخرى. tout à fait. كتبقى ايوه هاي شخشوخه ولا طعام هاي؟ شخشوخه. شخشوخه. Ça veut pas dire بلي تكره طعام. نموت على شخشوخه تاع يما انا. بقات واحده، خلاص امور. سي عزو، بارك الله فيك. ميرسي. اقعد خويا، اقعد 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 اقعد. شوف خويا، عندي اللي يحطوا بالخف وعندي اللي يدخلوا بالخف، بصح هذا نوضة. كيشناط يا بابا هذاك في 62 ما فرحش هكذا. بيب بيب انا تعرفوا. لكم اهلا وسهلا ومرحبا بكم. انا الى التحقتوا بنا راكم في الجزء الثاني تاع ال Grand Spécial لنهار اليوم. كان معنا عزور، معنا تاني كناني، ومع الجزء الثالث بالفعل راح يكون معنا الضيف، راح نتكلموا على عالم الكره. ودوك الحال الموعد لكن كامل تسناو فيه. دوك ريم جينا ال fauteuil، ابعد بابا، هيا ريم هيا. شكرا. Ça va, c'était pas trop long. Non. Quand c'est même, bien. c'est juste à Mais côté. C'est confortable. C'est là, plus non. confortable على Oui. بالي على بالي. Quoique j'espère برك la rage هذيك اللي كانت عند عزو نكون ديتها معاك يا اخي. C'est bon، ديتها معاك. ولا غير ما كنتش على بالي، كنت je pensais que c'était un truc، un débat politique. اه ouais، c'est un moment بعد ذاك سمعتك الغنية بك اسمي ما على باليش بيك وذاك تسمعني فهم مزاك زعما. كي تعبر انت تعبر. كي تعبر تعبر خويا. بالعقل خويا بالعقل، ما تقلقش. Ça va؟ Ça va. وينك؟ راني هنا. وينك خويا وينك؟ جات سات ومنا ومنا. C'est une émission de qualité d'ailleurs. الحمد أنا je لله. tenais à te le dire. Merci beaucoup. C'est vrai, parce que c'est une émission de qualité. En plus, c'est une émission de télé. On a besoin de ce genre d'émission. Quoique, بالك, d'autres, مازالهم حابين مازال هذيك السنيوه هذيك ومنا. حنا on n'est pas contre, on n'est pas contre, puisque تقاليدنا ومنا. Ça, Il c'est faut sûr. montrer aussi une autre image Bien sûr. et un nouveau souffle et tout. وقتاش جاتك l'idée تي باش دير عفسه كيما هذا؟ والله جات l'idée, bon, il m'a appelé le producteur et de Not Found مع يعني عماد هنودا et Ayman Jouadi, ils m'ont appelé, on a parlé et moi j'avais déjà une idée تاع un concept ريم غزالي حول العالم. Parce que Jet Set, c'est un programme qui existait déjà en Tunisie, mais le concept n'est pas le même pour l'Algérie, ce qu'on a fait يعني معايا. Donc j'ai essayé un petit peu d'adapter ce que je voulais comme le concept تاعي حول العالم مع on a gardé le nom Jet Set. Donc c'est des découvertes حول العالم. Voilà, c'est la couverture de Jet Set. بصح انت راكي درتي un peu كي تجي تشوفي ريم كي درتي un peu touche à tout يعني d'une candidate quand même candidate sur une émission de réalité TV كيما Star Academy، من بعد الغناء، من بعد présentation تاعك تاع des J'étais à la radio la avant, radio, j'étais voilà. sur Nesm City, sur Nesm j'étais directrice actrice casting, لعبتي actrice. Yes، لعبتي سيتي à peu près كلش. وقتاش نشوفوك تستابيليزي في كاش؟ J'espère que في la télé, oui. إن شاء الله، إن شاء الله. Moi j'aime bien l'animation, j'ai toujours commencé par l'animation أصلا, donc c'est ce que j'aime faire. Mais je me suis retrouvée dans un programme كيما Star Academy اللي هو يشوف يعني وين انت تلمع. Star Academy, c'est pas Arab Idol ولا The Voice ولا ça يعتمد برك على الصوت. C'est un programme qui est tu peux être comédien, animateur, etc etc. يعطوك النجومية باش تقدر تبدع. Il faut être polyvalent pour pouvoir faire ce genre d'événement, de programme. Ça, c'était en plein tournage de Jet Set. C'était à بصح Dubaï. درتي تانيك la présentation de l'animation sur une émission شفتها sur une chaîne arabe. Oui, sur LBC. عرفتها تاع téléphone, un truc comme ça. Oui, c'est ça, c'était pendant Ramadan. Très Et bien. on avait des stars, on faisait des interviews avec des stars et en même temps on faisait gagner c'était مسابقات يعني تاع رمضان. Exact. C'était Allo Mine مع Mirhan Ourim, c'était sur le Voilà, LBC, اسمها c'était en Allo Rim. direct. كانت en live هذيك. Oui, c'était en direct. C'est pas évident, hein, de donner un C'est direct clair. في le LBC. C'est clair, Pour c'est donner clair. 2 heures de direct, C'est c'est clair, pas. c'est clair, c'est Et clair. à la base, c'était le programme, c'était Allo Mine مع Rim. Et à la dernière minute, ils ont ramené l'Égyptienne et on a changé. D'ailleurs, il n'y a pas eu de générique parce que moi, j'avais tourné carrément le générique de l'émission. Mais bon, il y a toujours des imprévus. Ouais, voilà. بصح انت وش هو ال monde اللي لقيتيه le plus difficile ليك؟ ولا ما نقولوش difficile, allez, on va dire نستعملوا عبارات اخرى نقولوا وين لقيتي plus de difficultés? Est-ce que راكي في l'actorat, في الغناء, في l'animation? Au fait, في كامل نحبهم وكاين ناس يحبوني في la chanson, كاين ناس يحبوني في la peut-être en tant que comédienne ولا actrice, وكاين des gens اللي يحبوني plus dans l'animation, mais moi-même, personnellement, ça c'est un choix, انا نحب روحي في l'animation. انا نحب Donc هنا نحسوا بلي بالك ربما راكي حابه تزيدي تكملي خير. Eh, bien sûr, Eh parce bah que oui. j'ai commencé dans l'animation, je veux finir dans l'animation, mais j'aime bien le défi, le changement, l'aventure. ما نحبش les trucs trop sérieux. Je peux être très sérieuse, شغل mais l'émission تاعنا quoi, ouais. Non, pas C'est du tout. hyper sérieux, sérieux. درتي اغنيه المنتخب Tout à l'heure, الوطني كنت تاني. trop sérieux. Ouais. Oui, هايليك. هذه تاع l'Algérie. Oui. Entre parenthèses. Non, mais كي تشوفي un peu touche à tout. بالك دوكا tellement à force de ديري un essai من حتى تلقاي روحك في واحد هذا ال style. يثبت هو, c'est vrai, il faut se spécialiser, il faut rester dans le même créneau باش يقول لك الواحد يقدر يبدع ولا ينجم في le même هذا, mais il y a des gens qui ont réussi quand même en étant polyvalent, mais si on n'essaye pas, on ne saura jamais si on est c'est bon clair. ou pas. C'est clair. Je pense que maintenant, en tant que ça, c'était le clip de l'Algérie. Moi, je بلادي ça هذه j'étais en plein tournage de Jet Set, حبست قلت لهم لازم ندير غنيه تاع le mondial, j'ai fait mon clip باش كملت le tournage, حبست كاع la production. C'est normal, المونديال ما Ouais. يجيش كل يوم. Ah oui, une ça, fois chaque c'est sûr. 4 ans. انت l'Algérie زاد كانت مشات انت ال Jet Set هذه حبيتي بالك تورينا un autre visage تاع. Non, c'est au fait, حنا في la télé, qu'est-ce qu'on fait? On fait rêver les gens. Tout À à fait. travers la télé, les gens voyagent avec nous. Déjà, نعرفوا la difficulté d'avoir un visa déjà. Donc avec Jet Set, ils voyagent sans visa. الناس او قاعدين في الدار يشوفوا شو صاري في العالم الثاني في بلدان ثانيه تقاليد تاعهم, les stars تاعهم, y a des stars qu'on connaît pas Du tout. وهما ثاني ما يعرفوش تاوعنا. Du tout. غدوه هذه Jet Set راح تنقل على غير قناه عربيه, on aimerait bien européenne, pourquoi pas? وعلاش حنا نشريو les produits تاعهم وما ما يشروش les produits تاعنا? Au contraire, il y a le sous-titrage, il y a les donc au contraire, moi, je voulais que ça soit une émission internationale وين الناس حنا ودائما j'ai fait le lien بين les invités باش نعرفهم على بلادي, parce qu'en général انا حاجه تحزنني كي نكون في لبنان ولا في دبي ولا في الاردن يقولوا لي الجزائر واش يعرفوا؟ يعرفوا تاريخنا. كل العرب يشهدوا 1.5 مليون شهيد. بصح à part ça ما يعرفوش علينا حتى حاجه, l'identité de l'Algérien ما يعرفوهاش, ما يعرفوش nos stars, mais ah bon, bien sûr, Tout à fait. on À a part Cheb Khaled, Khaled, Warda et Mami et Faudel. Mais je veux dire يقولوا لنا ماشي موجودين mais ما يدوروش ما الجزائري اه انتم بلد المليون ونص شهيد هذا le truc, mais يقولوا لنا on n'est pas mais on n'est pas, ils savent pas les coutumes تاعنا عاداتنا تقاليدنا كيفاش. Alors quand كي نروح انا لتما ونقول لهم je suis algérienne, اه ما شاء الله وهذا كلش. Donc انا, c'est l'image de mon pays, ان شاء الله دائما نكون على حسن الظن ونحمل صوره جميله لبلادي وثاني بحضاره. وعلاش c'est un pays de jeunes, y a des jeunes لهنا انا نقول لك لا Justin Timberlake لا في الزين لا في les talents لا y a beaucoup, c'est la vérité, mais مليحه هذه في ريم ريم هذه مليحه. هذه مليحه. هذه مليحه هذه نجوزها لك بصح. هذه نجوزها لك تاع Justin Timberlake نجوزها لك. جوزت لك قبيله تاع Faudel, mais قلت bon معليش هذه خليه مسكين ياكل gâteau. Ça va, maintenant il avait les cheveux frisés راهم مع la kératine دار. واحد التعقيب برك قلتي دوك انا tellement رانا فواياجين معاك شوقتينا قلتي شو à travers l'émission هذه شغل اني n'imaginer في الدار راهم راكبين فوق ال fauteuil, attachez vos ceintures وانا نتفرجوا بعد كي نكملوا, oh, c'était formidable ومن بعد نروحوا نرقدوا بالعشاء. ولا راك تشوفي باللي راهم قاعدين شو الناس كيف راهي عايشه؟ انت غاطم، انا هنايا ما خرجناش عندنا 4 سنين. C'est vrai، عندك les deux versions، عندك ناس والله اللي عندنا يقول les deux لك versions. لا صح، c'est la vérité. عندك ناس اللي عندهم قناعه، قال لك الدنيا مستويات وطبقات، هذه يعني الرسول صلى الله عليه surtout وسلم كي تجي من عند وحده كيما انت، الله يبارك، ما تقعديش خلاص. il faut accepter ça. بصح انا مش الحلم مش يعني مش حرام ولا ممنوع على الواحد. دوك انا نقعد في le coin تاعي ونقعد نقول ايه، شوف هادو داروا يعيشوا. انا قالوها لي même كي كنت في المطار جايزه، يقولوا لك عايشه انت مع Jet Set. كون يشوفوا الكواليس تاع Jet Set. يا حي. partout partout كيما حنا. on court، نجري، ولا يشوفوني زعما ناخذ هذيك وزعما راني نتعشى ولا راني نضحك، انا موراها راني stressée، رميت روحي مطياره 4500 متر، رحت نجري، سفير تايدر راهو يستنى فيا pour une interview، الحفافه راهي تجبد من شعري، le maquillage، ونجرو et j'essaie pas de montrer ça parce que الناس هما يجوا راهم يستمتعوا. donc حنا نخدموا، y a une grosse production qui travaille derrière. des fois انا je mange pas برك هذه باش نصور ال maximum d'images باش نعطيو لهم للمشاهد. donc عندك c'est normal، عندك واحد اللي va critiquer، donc ça dépend المستويات تاعهم. انسان عنده قناعة وين تربى راح يتقبل ويقول لك علاش نشوفوا الMBC؟ علاش نروحوا نشوفوا نقولوا ايه، شوف التاويل اللي عندهم، شوف الطوموبيلات اللي عندهم، ايه هذوك بلاد الخير؟ علاه؟ كاين الناس اللي يتقبلوا هذا الشيء وكاين الناس اللي sont toujours critiques de toute façon. واش ما دير لهم ما راحش يعجبهم الحال، ما راحش يعجبهم الحال. وعندهم جهات اخرى، الناس ثاني كما قلت انت لازم علينا نحاولوا، وكي تقولي انت يا الناس ما تعرفش انه ما وراء هاد الانتاجات كاين كواليس، كاين تعب، كاين هكذا. bien sûr. كاع الملاحظات اللي كي تحكي عليهم حنا كنا مرينا عليهم. بصح انا الرد تاعي ما كاينش يقول هكذا، كان يقول bon صح، انا ناكلها بالمساك، معليش، وانت واش درت؟ C'est ceux qui critiquent le plus, c'est ceux qui ne font rien. Qui ne font absolument, Absolument rien. Le mec, il fait rien. Toute l'année, il fait rien. Il est comme ça. ومن بعد tu fais un ويقعد يحسب للناس ويشوف. il faut travailler. اخدم انت ومن بعد هضر معنا. اتعب. le jour اللي يشوف، انا aujourd'hui je suis contente كي كاين des jeunes كاع يشوفوا باش يعرفوا كيفاش يصير تصوير، كيفاش الناس تتعب. même الناس اللي هم قاعدين هنا معانا، c'est vrai راهم يتمتعوا معانا، sont en train d'applaudir، mais راهم يتعبوا ثاني معانا parce que راهم الناس تسهر ويقعدوا حتى الليل. j'imagine que كاع يقراو ولا يخدموا ولا هادي. et donc il faut الناس تحترم الحاجة ولازم نتعلموا نحبوا بعض. pour reprendre le sujet de عزو، voilà. شعارنا نهار اليوم المحبة. حبني نحبك، من كتابة عزو وريم. هيا سيدي ريم، تي voyagé بزاف. oui. هيا سيدي، نقولوا نحبسوا غير في لبنان. oui. لا غالب، كتبتها هكا. d'accord. زعما كان زعما تقولي لي بلاد اخرى نحصل، معليش ستي. وانا بالتالي حبيت ندير فيها un échange culturel بيني وبينك. oui. algérienne à la base d'origine، الحمد لله. الحمد لله. ومشات سيدي في لبنان، donc خطفتي شي كلمات في لبنان. Bien sûr. شي هضرات، on est bien d'accord؟ Je parle couramment libanais. super، ça tombe bien. donc انا نلعبوا انا وياك un jeu، سما نعطيك الكلمة انايا تاعنا OK. كيف تقولوها في لبنان. d'accord. ومن بعد نقدر نعطيها لك libanaise، كيف نقولوها تاعنا انا. OK. مشات ولا ما مشاتش؟ مشات. هيا مشات. كيفاش يقولوا راني زقوا باللبنانيه؟ صعيبة هذه. Alors là, c'est typiquement en plus algérien. كلاسيك، ما عندي مصاري. ما في مصاري. ما في مصاري، en plus classique، ما فيها كلاسيك. Voilà. ما كاينش obligé يعني لا. D'accord, ok. ما يسالش سيدي. هيا دوكا وتشيبا. تيبس. تيبس. يحكوها احنا عندنا in الكلمة English. جديده، سمعتها؟ اعطيني التيبس باش نروح نشري الشيبس. اعطيك واحدة جديدة التالية كاع. ايو عندك جديدة ما تعرفهاش، دوك بدلوا لها الاسم، الحنانه. او يا اوه، كيما الورقة هذه، اوه كاش حنانه. وحنا في وهران زعما تعطيني 200 mille، تعطيني ازدوز ديرها خضراء. الزوز. ازدوز ديرها. راه صح. دوكا باللبنانيه كيف يقولوا يا يما شحال شابه؟ يا الله شو حلوة. تقبري قلبي ان شاء الله، تقبري قلبي. سامحني، اس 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 اس. عاودي عاودي. عاودي، شو قبل. يا الله شو حلوة. انا في l'Algérie يقول لك يا يما شحال شابه، شوف شوف يا عم كيف الاخرى. يا الله شو حلوة. روح يا راجل. وهذه واحدة اخرى تاعنا، تسمى واحد كيف يحكي مع la fiancée تاعو، ولا كيفاش يدلعها، ولا كيفاش يعيط لها، ولا كيفاش كذا. حبيبي. في لبنان. حبيبي. حياتي. حياة قلبي. حياة قلبي. يا عيوني. عيوني، حبيبتي. يا تقبرني. يا تقبرني. صحيت. واحنا كيفاه؟ واش اللوز؟ واش عينيا؟ واش القلب؟ واش عينيا؟ واش القلب؟ وليت ما خلاص تموت تبريزه. واش شريكتي؟ اه يا ربي. واش مامي؟ على شريكتي. اه يا ربي. نعطيها واحدة برك سفيان، اسمح لي. oui، تفضل. على بالي قد عندك بزاف وتهضري مليح اللبنانيه، بصح هذه كاش كيفها كاع عندكم غريبيه، واش تعيطوا لها؟ تعرف يقولوا لها غريبيه؟ يقولوا غريبيه؟ ايه. يقولوا غريبيه. اسمع، اصلا احنا لبنانيين. على بالك. على بالي. هادي مليحة مليحه. ديري l'affaire يا مدام، ديري l'affaire. تاع الخضرة هذه تاع البطيخ. اعملي لك De sens tu l'as compris، ça veut dire دير في ال marché يديروا هذاك. شايف؟ ديري l'affaire يا مدام، ديري l'affaire، ديري l'affaire. في ما تقدرش، ما كاش هذه، هذه غير عندنا، هذه غير عندنا، هذه ما كاش. ضربه، mais ضربه. ضربه، بصح dans quel sens؟ آه، ضربه كيما تحب. jolie femme ولا؟ Comme tu veux، jolie femme، l'affaire هذيك، oh mais l'affaire ضربه هذيك. عندنا les mots حنا تاعنا، على بالك. اي c'est vrai. ما يترجموش. يقولوا يقولوا ربي كيما قال عزو، ال problème هو فينا ماشي ضربه. قويه. ها. قويه. قوية. قوية. تقدر تقدر تقدر. قويه. انا عندي أنت وحده ما كتير كانش في مهضوم. لبنان apparemment. انت كثير مهضوم. مهضوم. Yes. اعطيها لي بالجزيريه تاعنا. انت adorable. Adorable نيشان. مهضوم تما. مهضوم sympa، non؟ Non، مهضوم c'est مهضوم c'est mignon. sympa، c'est bien. Voilà، adorable. C'est ça، d'accord. انا عندي وحده سفيان، على بالي ما عندهمش هي في لبنان. شير. شير. روح خويا. اخا نندب. وش هي؟ خا نندب. خا يا ويلي، يقولوا يا ويلي. هما يقولوا يا لهوي. يا لهوي. بس هادو المصاروه. ومن عندي انا تساليك هذه. يا لهوي. وهاد l'expression هادي unique، تكزيستي غير عندنا. نسقم روحي. يرحم بابك. قول والله. اه صح، والله غير جبتها. هي. والله. كيش يقولوا ليباني كاش دراهم؟ شو ما في مصاري؟ شو ما في مصاري. كما زقوا. آه. البحر البحر البحر، la plage. ها. البحر. البحر آه. كيش يقولوا دوك تاوعنا، هما يقولوا لا تواخذني، وحنا تاعنا Désolé. Désolé. Désolé، c'est désolé. اسمح لي. على وزن désolé. اسمح لي، اسمح لي. كرمالك، c'est quoi كرمالك؟ كرمالك تسمى pour toi. Pour toi. ايه. كرمالك. عشان عيونك يا حبيبي. كرمالك. كرمالك انت. الحلقة الجاية تولي. اكو حاسدين يا اخو ماين يا لطيف. كيف يعني مدة 30 ثانية برك هاي كملناها صاي. والجزائر كيش يقولوا لها؟ الجزائر. الجزائر. ريم غزالي، روعة، بارك الله فيكم. الله يخليك. قعدوا معنا مع ريم غزالي عزو، ان شاء الله نتلاقى بكم بعد هذا. لكم اهلا وسهلا ومرحبا بكم على اذاعة والتحقتوا بنا، راكم في الجزء الثالث تاع ال Grand سبيطالي سهرتنا لنهار اليوم. معنا ناني، الشاب ناني، ريم غزالي وعزو جنة من عنابه لفرق قلبه كما لازم الحال. تحياتنا للدكاتره لنهار اليوم. دوك نديروا التفاتات صغيرة اللي كن مدتها حوالي 12 دقيقه، راح نتكلموا من خلالها على الرياضة الاكثر شعبية في العالم. رانا نتكلموا على رياضة كره القدم، ونتكلموا على واحد الجهة خاصة بها اللي هي الفئه، عفوا ماشي الجهه، وانما الفئة تاع المدربين. وبالتالي درنا تصفيق على المدرب الحنيك، يحب يقول مسيو عبد الحكيم بيرا، سامحني، عبد الكريم بيرا. مسامح خويا. C'est une erreur. عبد الحكيم. Tellement on pense à la personne que c'est un lapsus révélateur. شيخ، حنا كنا نتكلم، حبينا باش نتكلموا على فئة هي الفئة تاع المدربين، انتم المدربين اللي من خلال المرور تاع اكثر من 30 سنة خدمه، puis 16 clubs. 16 clubs. في بلادنا. La question très logique، ايوا مزيان كي قلت 16 clubs. في بلادنا. في بلادنا، voilà، parce que واحد اخر يشوف الكابل وعايش في كندا، عايش في امريكا. وكاين trois clubs à l'étranger aussi. Pardon؟ Trois clubs à l'étranger. Oui. Voilà، Tunisie، en Libye. ما تغرقش روحك هكذا، ما داير 19 clubs تاعك. Voilà. Il faut trouver que c'est normal. D'un côté non، mais هذا هو le métier. حنا عندنا métier quand même noble. La fonction d'entraîneur ولا la profession d'entraîneur est un métier noble. نظن l'instabilité هذه عندها الاسباب تاعها. Généralement l'instabilité تكون لما ما يكونوش les résultats، parce que y a une règle. وعلاش تلقى dans des pays متحضرين تلقى l'instabilité اللي تحكي عليها انت؟ يقدر انسان يمشي معك la phase aller، يمشي معك 15 ماتش، 16 ماتش، 9، 10 ماتش. حنا 3 ماتش، رغم انه رئيس هو اللي اختار التعداد ومن بعد يتصل بمدرب اللي التعداد تم اختياره من قبل، مانيش نتكلموا على سيد بيرا، ومن بعد bout 3 4 matchs ça marche pas، نحي l'entraîneur. مش بصح ماشي انا اللي ديت l'équipe. هذا c'est le raisonnement logique، بصح حنايا pas de logique عندنا. واحد يكون صريح، وعلى بالك صراحة طريق مهجوره مهجوره، واللي يمشي فيها قليل. وعلى بالك لما تكون صريح في بعض من الاحيان حتى حبابك تضيعهم. وهنا رانا pour dire les choses كيما راهم. انت راك وري لي un club اللي عنده une politique sportive claire، قال احنا رانا حابين نوصلوا لهذه الجهه، لازم لنا وقت، لازم لنا la traçabilité، la faisabilité de la chose en elle-même. ما كانش. كونوا صراحه، des fois c'est la rue qui dirige، des fois c'est le résultat d'une journée اللي يقدر يبدل الراي تاع التفكير تاع الناس كامل من الاول. Et puis y a beaucoup d'utopies، الناس عندها تفكير وهمي. حنا وراه اللي يقول لك هذا العام انا نلعب la 10ème place، la 11ème place؟ نكون واقعي، ما كاش. كاع يحبوا يكلاسيو premier، كاع يحبوا يربحوا. حنا واحد الوقت سفيان ولا شفيت، كنت في un club وين un président قال لك يا ودي انا جبت chocolat Le Rocher ومديتهم للاعبين. قلت لك يا ودي هاد la recette نخبيوها، parce que les clubs كاع رايحين يربحوا، donc y aura pas de perdants، y aura pas un match nul، donc c'est plus. C'est quoi les raisons تانيك اللي خليت تانيك نشوفوا des entraîneurs على مثلك انت؟ كان اسماء اخرى، مثلا السيد افتيسان، مثلا السيد فلان، اللي هما تلقى عندهم صعود مع عده انديه. انت واحد مثلا عندك trois accessions. Trois accessions مع trois clubs différents. Tout à fait. وش هي العام اللي d'après راح تروح لداركم؟ ماشي قضية راح تروح لداركم، c'est un petit peu un mot يوجع، mais toujours est-il dans ce sens. حب يقول انت جيت طلعتنا، اليوم بالك ما تخرجش علينا. كتر خيرك. Voilà، وهذيك تاع كتر خيرك des fois تسمعها و des fois ما تسمعهاش. Mais ديما ديما الانسان عنده ضمير. انا نظن réussir une accession، c'est pas comme avoir un titre de champion. Mais qu'est-ce qui explique que مثلا انت ال cas تاعك، مثلا تاع السيد افتيسان اللي هو عنده plusieurs remontées مع des clubs، بصح قعد هذيك la saison وروح تروح لداركم تانيك؟ شوف، تحب تعيط لها انت خذ vacances، حنا نعيطوا لها. C'est la réalité، c'est impossible، impensable que واحد خدم une saison، دار une accession، l'année d'après c'est pas le même entraîneur. سفيان، شكون اللي يجيب وشكون اللي ينحي؟ Le président. بيت القصيد راهو هنا. هذه وحده. حاجة ثانيه، انت normalement كي دير un résultat، c'est une récompense، mais من جانب اخر كاين des fois le projet en lui-même، كاين l'objectif، كاين le profil، كاين le challenge en lui-même، بالك ما يساعدش الفريق. هذا انا نقول un club اللي عنده une politique sportive claire، mais كاين في بعض من الاحيان لما تكون عندك واحد المبادئ، واحد القيم تاع ال métier تاعك هو اللي يفرض عليك، في بعض من الاحيان تولي غير مرغوب. انت عندك عقد تاع 3 سنوات، كان عندك عقد تاع 3 سنوات. Oui. هو normalement كان جات الدنيا دنيا، راه ساري المفعول مازال لحد الان. مازالوا ساري المفعول اداريا وقانونيا. اداريا وقانونيا. درت الصعود الاخير مع فريق اتحاد بالعباس في الصائفه، انت كنت في الدار والناس يدير في les contacts و les joueurs، والعقد تاعك مازال عندك عقد. يعني حب يقول، تصور جميل، حب يقول علاش نمضيو هذه العقود؟ كي تجي تشوف علاش نمضوهم، ça sert à rien. من هذا الباب هذا سفيان، انا نظن ça c'est un élément très important. لما تشوف un entraîneur ولا le statut de l'entraîneur en lui-même، il n'est pas aussi considéré ni valorisé، cela veut dire ما عنده حتى قيمة صراحه. الشيء اللي صرا les derniers temps، وين un président يقول لك انا اللي درت له l'équipe وانا كذا وانا كذا، ça veut dire وانا نجيب اللاعبين من بعدك باش نجيب l'entraîneur. وكما قلت انت، un match، deux matchs، ما كاش des résultats، هو اللي يتحاسب. Mais من جانب اخر نكون صريح ثاني، كما احنا المدربين ما راناش كامل من طينه واحده. انا كي بديت le métier هذا بديتو في les années 80، خدمنا ورفدنا وسمعنا وتعلمنا من عند مدربين réellement، كاين اللي راهو حي وكاين اللي توفى الله يرحمه. من بعد تيك على بالك كيما في d'autres métiers، تلقاه في l'agronomie داخل en tant que journaliste، تلقاه يخدم chemin de fer la même chose، تلقاه ما نحقروش حنا les métiers هذوما، Non, du contraire. tout. وتلقى بالك مول الصنعة يخدم في جهة اخرى تانيك. donc هذا الشيء اللي خلى ال football اليوم ولاو فيه بزاف les enjeux، l'enjeu ولا كبير. هو c'est un jeu، بصح l'enjeu كي كبر ولاو حوايج واحد اخرين بصح انتوما تبعوه. وليتوا acteurs كيما les joueurs، وليتوا acteurs les acteurs، شو تفرجوا فقط. عند الجناس اللي راهم خير منا وال football اللي بدا عندهم. رانا نشوف حنا عندنا un grand problème، نشوفوا برك ما نعاندوش، نشوفوا برك ما نتعلموش. شوفوا البارح Champions League شفناها تتمتع، بصح تشوف la réalité تاعنا حاجة اخرى. اليوم نهضروا على le professionnalisme en lui-même. نهار كنا في l'amateurisme entre guillemets، c'est comme un petit bébé، لازم تاسيستيه، لازم تديه وتمشيه وتوري له. اليوم عندنا ولينا un grand bébé، c'est-à-dire soi-disant professionnel, mais on est toujours dans l'amateurisme avec moins d'efficacité par rapport المقبل. الامور كانت واضحه. انا نقول عموما il n'y a pas de projet réel في بلادنا dans un club، on n'a qu'à voir l'instabilité تاع les entraîneurs. Le seul انا نقول il a donné un petit peu la voie، il a montré la voie، c'est Hammar Hassan que je salue مع خير الدين مضوي. un entraîneur quand il trouve l'administration تاعو تسيكوريزيه، تحميه ومأمنه فيه، les résultats يكونوا. و financièrement كانوا تخلاو على مدرب، من بعد financièrement c'est une solution، c'était une solution provisoire، c'était l'éternel adjoint. من بعد l'éternel adjoint هذا local دا Champions League africaine que d'autres présidents de club كانوا يهضروا من زمان. le président en question اللي كان اللي يدير l'équipe وينحي l'équipe ويقول انا هكذا. Champions League، اول Champions League اللي داتها الجزائر، تبقى في التاريخ تاع l'entente de Sétif. actuellement. تبقى في التاريخ. Ah, c'est sûr. ما تقدرش تنحي، on peut pas effacer l'histoire ونبدلوها l'histoire. Les faits sont têtus. Les faits sont là. Maintenant كاين ناس ثاني اللي يقدروا يديروا اللوم على la corporation. حتى انتم في بعض الاحيان تتقبلوا بعض المهمات صعبه. انت بالذات تقبلت خطره فريق مولوديه d'Alger، 3 journées de la fin. 4 journées، 4 journées. Franchement c'est bien، même يعطيني le meilleur projet au monde à 4 journées de la fin. شوف، انا j'ouvre برك la parenthèse. مولوديه quand même c'est انا بالنسبة لي c'est comme le Cardinal، c'est une très belle voiture، donc c'est un grand club، c'est une identité. انا داروا لي، انا خدمت في المولوديه 90 94، mon premier titre national ديتو مع les juniors تاع المولوديه، la première Coupe d'Algérie dans l'histoire du club. فريق لما كان dans un état de détresse، وانا هذاك الوقت ما كنتش محكوم، الناس قصدتني. في بعض من الاحيان كاين des clubs اللي داروا لك الاسم وفتحوا لك بيبانهم وعرفوك بتاريخهم ودخلت في تاريخهم، ما نقدرش نقول لا لا. خدمت، c'est vrai، les 4 journées sans défaite، ما خسرت حتى ماتش. و je me rappelle، c'était pas évident de trouver les solutions، la situation elle-même. بصح في الاخر لازم تفهم حاجة ثاني في بلادنا. انا بالك في هذا الطبع هدايا، وكاين قليل كما يقول لك بالدارجة الرجله، كما احنا نقولوا بحار والعوامه قلال. وحنا هذا هو الشيء اللي راه صاري في la corporation. كي يكونوا عندك certains principes، par exemple le vestiaire، ça fait partie de l'intimité de l'entraîneur. C'est clair. Le banc de touche كيف كيف. Mais والفوا certains، نقول انا ما نقولش président، ما راهمش كامل لا، mais الاغلبية ils gèrent les biens de l'État، c'est l'argent du contribuable، نحبوا ولا كرهوا. شكون اللي راهو يمد من جيبه ولا يجيب ويخلص؟ ما كاش. كي يحصلوا هذه ولايه، هذه بلديه، وهذا ministère، donc le pourvoyeur de fonds essentiel c'est l'État. على بالك انت كي تقول له اخرج من les vestiaires شغل اهانه بالنسبة ليه. mais علاش انت كي تقرر في المكتب تاعك انا ما ندخلش عليك لو كان ما نطلبش الاذن مثلا؟ On n'a qu'à voir les gens qui sont meilleurs que nous. Donc حنايا هاد les valeurs هادوما qui ont fait la noblesse de ce métier dérangent certains qui ne sont pas du métier، qui ne sont pas du milieu. هذا اللي خلى بالك كبيرة ما كملش العام d'après، parce que وقفت، كاين ناس وقفتهم على حدهم، وكاين بعض من اللاعبين قالوا لي يا شيخ العام الجاي ما راكش رايح تكون parce que انت راك بدلت حوايج. قلت له ما بدلتش. هذا الشيء لازم يكون في المدرب. انا كي نحب نهضر مع اللاعب، كي نحب نهضر مع اللاعب نوضح له امر ولا نكوريجيه معايا يقبل. بصح كي يكون الثالث ما راهوش لاعب وما راهوش مدرب، بالنسبة ليه اهانه. Donc علاش قلت il y a une intimité، donc c'est un petit peu، c'est l'une des raisons. L'équipe كاين واحد اللي يقودها ماشي زوج، c'est comme une voiture. Il y a un seul volant. Et quand il y a une infraction, qui doit payer؟ C'est le chauffeur. Donc انا خويا ماشي تقول لي سوق à droite و gauche وال permis تنحالي ليا. كريف خلى واحد المقاله، يقول لك vaut mieux mourir avec ses idées que les idées des autres. Exact. Donc, si moi, je n'arrive pas à réussir dans mon challenge, ونقول c'est mes idées qui ont fait que j'ai pas, j'ai échoué. J'assume. وانا نفتح قوس، هذا العفي بالعباس le seul entraîneur qui a dit j'accepte et j'accepte premier. Et par l'occasion, je remercie les joueurs avec lesquels j'ai fonctionné. Bel'Abbas, elle a un grand public, un public en or, à qui, Inch'Allah, je souhaiterais que l'équipe, Inch'Allah, هاد العام, arrive à se maintenir et éviter les erreurs du passé. J'espère aussi, nous JSK نتوما, pour éviter les erreurs du passé, pour éviter aussi que واحد اخرين تصرى لهم هذا نفس الشيء. Si vous avez déposé votre contrat، انايا نقول بكل صراحه، s'il y a pas واحد اللي يبدا الاول، ما كاش. Il faut aller au bout. Ça veut dire vous avez déposé votre contrat au niveau du TAS parce que tout simplement حنا عندنا في la chambre des litiges des entraîneurs ما راهمش مقيمين كما اللاعبين. يا روعه. وانا من خلال القاعدة اللي راهي معك سفيان، c'est un message aux gens qui gèrent le football d'une manière générale. المدرب في بلدان الجناس c'est un programme dans un projet، نبداو به باش اللاعبين نجيبوهم. شوف حسن حمار، il a donné une leçon à pas mal de présidents. قال لك انايا aucun recrutement ما تندار sans le consentement de l'entraîneur، والمدرب هو اللي قال لي جيب لي هذا، جيب لي هذا، وانا دعمته، parce que المدرب c'est quoi؟ C'est un projet de jeu aussi. Donc il y a des joueurs، كاين des clubs وين شفنا في des situations trois arrières gauche et un arrière droit. Qui a fait le recrutement؟ C'est pas l'entraîneur, c'est d'autres. وين غلطوا، y a même pas l'équilibre هذاك. وانا شكون تانيك des entraîneurs اللي هما تاني كانوا يهضروا عليهم بلي قضية stabilité، sans citer de noms باش ما نحطكش في حرج، خليها لي انا برك. وهو اللي دار recrutement، وداروا ب recrutement بتعاون avec quelques agents، والفريق ماهوش يمشي مليح وحب يديميسيوني. انا كي جيت رئيس تاع النادي نقول لهم ما ديميسيونيش. شوف انا انت خيرت اللاعبين هذوك، كمل بهم. شوف، انت هضرت على واحد الخصلة اللي لازم تكون عند واحد مسؤول. Un responsable, c'est qui؟ C'est une personne qui doit proposer des solutions. Et il doit assumer. Le diagnostic كي ما يكونش juste، على بالك les solutions غالطين. تروح عند الطبيب ما يديرلكش un bon diagnostic، les médicaments كامل faux. ياك هكذا ولا لا؟ لا، انت الشيء اللي راك تقول فيه سفيان، il y a des présidents managers en même temps, ils ont deux casquettes. C'est-à-dire il fait président هو اللي recruter. نهضروا، هذا واقع. واقع. شو انا مدرب. واقع. انا راني عايش الواقع، انا ماشي parachuté. انا من 84 ونخدم، واحد ما وصل لي وين وصلت، والكمال لله. ونزيد نقول لك كي تسلك équipe من الحبطه اكثر من اللي تدي championnat، parce que انا وين خدمت غير في les détresses. وكاين واحد ال phénomène في بلادنا، كي يجيبوك في الضيق كاع خيفانين وراه اللي يسلكنا، suffit غير تسلك انت تولي ما تصلحش معاهم، parce que راك سلكت، parce que لو كان تقعد le recrutement انت اللي ديرو. Donc indirectement il y a une période تجيني، راك تجيني. راك تجيري، puis tu vas déranger grosso modo. يعني انا نتمنى la ligue nationale، même la fédération، sur le plan juridique يعطيو قيمة للمدرب هذا quand il signe un contrat. انا j'ai travaillé في les pays voisins، على بالك لو كان ما يخلصكش ال club، la fédération هي اللي تخلصك. كيفاش تخلصك؟ من les droits TV. C'est-à-dire que ال club وينحيوها ال club، il sera sanctionné، pénalisé aussi. هنا تحس روحك انت كي تكون تخدم راك sécurisé. احنا ما نخبيش عليك، aucun entraîneur n'est sécurisé في بلادنا، sauf بالك les étrangers parce qu'ils ont des contrats FIFA. هذا ما كان. واش غنقول لك شيخ، ربي معاك. Le mot est faible. ربي معاكم. Merci pour votre modestie, merci pour votre présence في l'émission. C'est une émission de divertissement. انت ماكش معني منها، mais merci pour la petite parenthèse كي حضرت معنا. انا قلت لك ها واش كاين، انت répondيت لي، والواقع هو راهو كما نقول لك يخلينا نقولوا غير عبارة واحدة دون تعليق. شكرا لكم. مشوار مع ال grand spectacle مازال متواصل، تلاقى بكم بعد هذا. شكرا لكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم في الجزء الرابع والاخير تاع ال grand spectacle نهار اليوم. والمخرج يقول لي براك dépassé بزاف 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 الوقت. convocation immédiate تاع عمر تاع شيخ ناني ال fauteuil. هيا بابا اروح شيخ ناني. Oui. يو يو. ما تعرفهاش هذه. عمر هو اللي تكلف بك، انا خاطيني. يا اخويا مرحبا. اسمع هادي، اسمع هادي، اسمع هادي. تهلا في الشيخ، تهلا في الشيخ. تهلا في الشيخ، تهلا في الشيخ، باش كي يهبط الوهران ما يقولوش بلي ما حقرتوش. الله غالب واش عندي. normal normal normal. سي ناني مرحبا بك. الله يسلمك. اهلا وسهلا خويا، احنا هنا رانا نارشيفيو واش تقول دركا باش على 2 3 ans ان شاء الله نجيو نعطيو لك واش راك قلت ونسقسيوك وتسقسينا ونقصروا ونقعدوا شوية مرحبا ونضحكوا بك خويا. ونخرجوا ونروحوا. شنو تخلص؟ احنا خاطيك، خاطيك، خاطيك. هذه هضره برك تاع الجماعه، دعيو لنا ربي ان شاء الله. لمن تقول عيني نمدهم لك؟ عيني منهم. عينيك لمن تقول انت ولا انت ولا لمن تقول عيني نمدهم لك؟ مرتي. مر صح الشيخ. تحية. وبالك السيد خلط فيه، راه يدير متر و90 1 mètre في ال large، باش نتفاهموا مليح. زعما تقولوا إيه مرتو يقول لك اه. اللي حافظ، اللي حافظ. خاطيك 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 خاطيك. ايو ايو. même انا كي نعود نتفرج على بالي المراة تقول لي شفت هم اللي يعرفوا يجاوبوا. مرتو ربي يخليها لك ان شاء الله. امين. شحال لازم الانسان يشرب نيطره ماء في النهار؟ شحال لازم له نيطره ماء في النهار؟ الماء؟ اه la moyenne. Normalement 2 litres. 2 litres, ouais. Normalement. 2 لتر، 2 litres, c'est très juste. صح. عندك permis تسوق؟ تسوق، عندك permis؟ عندي. اقصى سرعة في الجزائر عندنا قداش تقدر ترولي في الجزائر بلا ما يحكمك ال barrage ولا الرادار؟ وينها la vitesse maximale في الطرق تاع الجزائر؟ Autoroute ولا؟ اقصى في l'autoroute، في الهواء، في maximum. الحياة اللي الاخرى. الاخرى اللي في 120 ولا. 120, c'est très juste. 120 في l'autoroute، وكاين وين كاين plaque تقول 60 ولا. كاين تقول 60 وتتمشى 120. باينه. دوك كاينين واحد الكلمات بالفرنسي نعطيهم لك تقولهم لنا بالعربيه، شيئين بزاف. صح، commandant. Commandant. اه. قائد. مكتوب هنا، انا خاطي قائد. Receveur. Receveur ما كاش بالعربيه. Receveur، receveur. Receveur. Receveur، ما بالعربية receveur. القابض. ال receveur، ال receveur fou ما عنديش ال V هنا بالعربي، receveur. اه ال V ما كاش. Voilà, receveur. Sandwich. ساندويتش. كاسكروت، كاسكروت. ساندويتش، ساندويتش. كاسا كاسا كاروت. حنا في وهران نقولوا كاسكروت. كاسكروت. انا في الجزائر ما حباش كيف. نحكي لك با entre parenthèses، هذه البارح في l'hôtel كنا نتعشاو وكاينين مصروه جاو قدموا لل guichet باش نسلكوا كل واحد واش يسلك. عن هذاك ال restaurateur قال له واش كريتو هم؟ قال له احنا، قال له واش عندكم باش نخلص؟ قال له احنا عندنا اثنين شتتحه، واحد باباه بتاع الزلوف بوزلوف، عصرني اوس ويورتيتين. نكملوا la connexion العربية وش هي؟ اه ما نعرفهاش بالعربيه. Rond-point. Rond-point. اه. والله ما تجيبها هذه. Rond-point. Rond-point شيخ، rond. دويره، دويره. D'accord. دويره بالحميره. دويره بالحميره. صح. الولاية 28، 28. 28، 28. ها وين على ولاية 8؟ او 28. ها ولاية 28، شبيك مع مسيله؟ مسيلة، voilà، صح. بصح باك عمر قاعد لي غير في مسيله، ال secteur غير تم، عندنا واحد من، عندنا واحد من، ما لقيتش روحي معاكم. على الخطرة اللي فاتت قلت شلفشت. قال. هي vision يا صاحبي. زاد 26. اه oui اه oui اه جيت. نخلصوا عليها هذه. هاينه. العشرة والخاوه المسيله. Bon الشيخ، سؤال الاخر ما نطولوش عليك. لما تقول وذوك تستعرف ولا ما تستعرفش؟ فاس نستعرف. هذا واحد ما استعرفش بيك في حياتك كامله، دوك تقول له ودرك تستعرف بيا ولا ما تستعرفش بيا؟ لما تقولها. اباك هذه تكون قاعد في حاصل في طوموبيلتك circulation ما تقراش الحال. الله لا. يسهل. لا ماشي تقول لواحد تستعرف بيا ولا تقلاش تستعرف الحال بيا. كاع. شغل تقول لواحد شغل تعطي حيه، زعما كيما نقولوا تعطي حيه تاع يستفد بها، تقول له تستعرف بيا دروك ولا ما تستعرفش؟ صحيح. Voilà، هذه هي. هذه. انسان تعطيه حيه. بارك الله فيك، merci beaucoup. هذا واش كان عندي في النهار اليوم، بارك الله فيكم. عندي مشكل تاع circulation. Circulation. عندي مشكل تاع circulation. هذا الشيخ نهضروا لهم على ال circulation، تخليني الشيخ. هضرها لهم اخويا. هو علاه؟ parce que انا باين نهضر على ال circulation. لا بغيت عمر نهضر على ال circulation. رول. حباك circulation في بلادنا سفيان هادي غادي نخلصوا عليها. circulation في بلادنا حنا على بالك باري في باري اختي ريم le monde كاين كاب في باري، بصح ما كاينش circulation كيما العفرون. حباك bizarre، خاطر في باري تاني كنت نتمشى، رحت انا تاني لباري غير انت parisienne. ساعات نتمشى هذوك شيرات مهابيل، هذوك حاطه short bicyclette، شفت تمشى داخله فيا وانا نتمشى، ما قالت نجبد ولا دي هذيك تاع 103 ولا لا، دخلت فيا ضربتني وراحت ضربتني. هضرت معاها français، قلت لها non madame، je regrette infiniment la grande de la société انتي indépendance. انا قلت لها بلي عيب عليك اختي، حنا ناضيه في باري ما ديريناش كي من هاك. هذه بالفرنسي. تا صاحبي قلت له ما تهضرش عليا، قال لي انت راك تمشى في طريقها. قلت له كيف في طريقها؟ قال لي هذه طريق spécial بيسكليتات. تماك هنا عاود هضرت معاها français، قلت لها مدام سمحي لي la règlement de la société elle pense comment des bus. تسمحي لي غلط ما على باليش. راك معايا يا شيخ؟ parce que حنا في طريق فيها السيميات، الكاريكويات، الحميريات، كل شيء كل شيء في طريق على بالك. وتعجبك 100 طريق سفيان خويا؟ فتيحه. على سيد احمد انا خالصين. الطريق هكا قد هذا الكارو تدي وتجيب. صح. تدي وتجيب، واحد مقاري من واحد مقاري من، وكاين حفره في الوسط، وانت عندك l'auto جديدة طاح درت باش جبتها ولا سي محمد وناقص سوقه شا دير، وكاينه حفره و l'auto من l'auto من، لا معليش قادر الحفرة. كاين واحد اخر يهضر مع صاحبه داير هاك، يقول قادر ميسي داك مونغوليا اش كيدير، لا قلنا نقسم بالله تما ميسي champion du monde mongolien، هو داير هاك ماشي mongolien. واللي عجبو كان عابك خاطر نشوف واحد يقدم انا ما télécommande ما تعرفش تقد به، شوف واحد رايحة رايحة قريب 60 داخله في 60 شيخ تسوق، نقول هذه وين تعلمت؟ عندهم الوطا كاع صغار وديرها. تقول لها اختي باغي غير بغيت تسقسيك خاصك numéro لا numéro صح وما دوري لا ما نعرفش تعاود تولي منها. على بالك كاين تاعنا les jeunes هكا l'auto شابه ولا مين يشوف شيره شابه هكا كيما اختي هكا كريم ولا فايته يبغي يدير تاعه بالطبايع ويديروا هكا زعما كيف فرامه وكاع. انا ما نعرفش نديرهم parce que كنعرف نديرهم، نشوف واحدة كيفك نديرهم. واحد حومه شاف واحد هكا في شيره شابه فايته دارها ويردق على l'auto الاخرى كاع الهلال. يخرج لها السيد يا جماعة ناني، خرج ناني ناني خرج لهذاك السيد عبك تقده ناني الله يبارك في زوج. اي انا قلت غادي يكمله صاي الناس كاع داروا هكا. الصبعه الاولى الصبعه يعطيه دراهم الليل. شو عندك؟ له علاه بالعمي chaque fois عند الطولي chaque fois تخبشوا لي l'auto. لا سير روح عندي روح. معلومة تاع السهرة تاعنا اليوم تقول باللي خاصني يخلص عادل يخلص عمر يماركي في الحيط. نقسموا معاه في الوسط الفني يعرفوك اكثر من الشعب، تسمى الناس ماكش تسمى الناس في وهران يعرفوك، في الغرب يعرفوك، بصح الناس في l'Algérie يعرفوك بغنيه واحدة succès phénoménal تاع تغيدني عمري اذا بكات. وعلاه درتيها ثاني؟ لا ال succès هذا خدمك اكثر من اللي ما خدمكش ولا l'inverse ولا كيفاه؟ صراحة دوكا ça y est dix ans ça remonte à quelle année؟ 2001 2000 2000 voilà. ايوا تغني عمري ولا بكات c'est un sujet دارها سفيان بن سعدون، c'est un parolier، وخدمناه في رحبه وخدمنا عند توفيق بوملاح. Très bien. Même le CD كاع تما اللي فيه حسرة قيمتك كانت عندي. تسمى c'est un sujet social. تغيدني عمري ولا بكات، c'est la seule تاثر فيها تسمى. هذاك تحكي لي على الغنيه، تحكي لي على ال succès. est-ce que انت راك داير في بالك اللي تلاقى ال succès مرة في حياتك ولا يقدر يزيد يجي؟ ça peut arriver، non؟ possible. possible، on peut pas savoir. ما تنجمش تعرف ال succès كي ما داير. تقدرش تعرف. كاين succès والو تلقى succès. حنا على بالنا، ريما spécialiste، على بالها تانيك باللي الاعلام عنده دور كبير pour médiatiser et tout. انت ما نشوفوكش بزاف في les plateaux télé، soit انت ما تحبش ولا ما لا. يعيطولكش. ماشي ما نحبش. يعني سقسيتك. واه انا est-ce que نحكي. انت كاين des gens non، ils aiment pas trop ولا بالك non، personne m'a appelé؟ لا، انا يعيطوني نجي، ما يعيطوليش ما ما نجيش. نجيش. انت ماشي ما دوك الصامتين اللي يعيطوا. لا، انا ما نلفش خاطرك. تليفون. صحيت. منا نتفاهموا. ستار بك، ستار بك. صح الشيخ. فهمني، j'ai jamais osé رفدت التليفون. كاين ناس حبابي، كاين عند ناس حبابي في la télévision، j'ai jamais osé قلت لها هذه voilà، كاين l'émission هذه فوتني فيها ولا هذه كاع ما يسمعهاش. احنا عندنا منهم هذه. انا ما عنديش انا. وحنا ماشي algérien، عباك دوك هذه ولات ماشي. لا، هي من حقك. السكنة اسمح لي. algérien. سفيان، سفيان. algérien. سفيان، هي من حقك تفوت في la télévision. لا، انت سامح. فنان خويا، لا اسمح. تفضل روح. من حق l'artiste يفوت في la télévision. ولا artiste يا اخي ما عنده والو شي. لا، عنده bagage، يليق bagage خويا. bagage صح، قولها لي. كاتالوج هكا. خويا. إيه، دوك تجيب la taille. كاتالوج. انا راني عندي 30 عام تاع خدمة خويا. صحيت. صحيح، فهمتني، بصح j'ai jamais osé قلت لواحد في التليفون عيط هذه فوت لي في l'émission فلانيه ولا. صح، معليش، عندي واحد الملاحظه، راك تعرف خوك يا اخي من داك يحب يخربش هكا، normal. قول. وراه راني في حمايتك عدل من باش لا قالوها لك. تا كي يشوفوا البنية المورفولوجيه ونسمعوا الصوت كاش علاقه. الصوت فكرني مخدوم. بحسين الجسمي كيف كيف. الصوت مخدوم. ايه، parce que c'est par بالك انت كي تغمض عينيك. انا نعيش مع الغنية، لا بصح اسمح لي سفيان. بعد يوروك الصورة او. نعيش انا مع الغنية. راني معاك. راك فاهم، كيما أو. نبيل شعيب، نبيل شعيب. شتا قدا عندها في قرزي ياك خويا. نيشان الشيخ، نيشان. و l'expérience تخدم القرزي. انا دروك هذا القرزي اللي مخدمه في 30 عام، نغني à l'âge de 14، دروك تسمعني نغني لك اغنية تاع 14 تحسب واحد عنده 14 عام. صح، قلت لي عندي 30 ans de carrière. 30، 79 هكا وروح. الله يبارك، الله يبارك، ان شاء الله مازال. les débuts تاوعي. tout à fait، tout à fait. c'est normal. tout à fait. نسقسيك انا دوكا يعني 30 ans de carrière، دوكا après 30 ans de carrière الشيخ مغني قاعد في ال style تاعك normal، ومنها كيش راك تشوف دوكا la scène تاع الراي دوك actuelle تاع 2015؟ سفيان. تفضل. كاين deux catégories في الراي، هذا الراي تاع دروك والراي تاعنا. الراي تاعنا c'est social. تهضر دير un sujet على مراة ولا على راجل ولا على عديان، الناس كاع تسمع، توصل ال message. تغني عمري ولا بكات، انا من غنيتها وصلت ال message للغاشي. بصح هذا الراي تاع دروك ما كاش message. كاين، علاه؟ commercial زعما. كيف ما كاش؟ ما كانش. ستيك ستيك ستيك. تي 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 تي، message هذا. تيك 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 تيك. هذا message. صح سفيان. transmission هذه. سفيان. transmission. هي ويثقف الشعب على ال transmission. لا، اسمعني. انا داخلين في حرب حنا. الناس هي ترقص، الناس هي ترقص. بكري احنا كنا نرقصوا، ترقص رقصه، دروك راهم يرقصوا هكا. كاش. نيشان، تسمى انت تجي تسمع ولا تجي تبهلل؟ لا عادي بصح ولا لا. يا خويا. هكا هكا. كريس انت عاطي مفاتيح هاك كنت ما صح. ولا لا خويا؟ صح، اني معك، انا معك، انا معك. شيخ، فهمه فهمه شو ولا تيري تي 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 تقول له شو ولا. وطاري في كرزيه. ال chanteur يديرها بلاصة synthé. chanteur يديرها في سا دروك شنو كيفاه؟ نقول لك، هاد الصوالح اللي راهم يخدموا ربي يسهل عليهم. ربي كل يسهل، واحد ربي ربي يسهل. يسهل عليهم. عبالك باللي هذا الغناء اللي راهم يغنوه، il est responsable de lui-même شراه يغني. انا ما نجيش نقول له شاك تغني، impossible. بصح هو il est responsable de lui-même شراه يغني، parce que غدوه غادي يكبر ويعرف شا يدير. شحال واعره. نيشان خويا، ومن بعد قول لي ماشي انت اللي غنيت ستيك؟ لا اسمع، واليوتيوب راه داير، راه هضروا خويا، الفيسبوك ايوا فيها بزاف صوالح. واحد يخلي personnalité تاعه. خويا انا بت بال style تاعي، يقعد ال style تاعي. كاين des chanteurs ما نقولكش شكون كانوا في style، راحوا لهذا ال style. راحوا. بياري BMPG centrale. اسمعني اسمعني. تفضل تفضل. انا نهضر لك. تفضل. شوف، ما نهضرلكش على هاد les chanteurs، بصح انا نعرف باللي كاين style بيني. هو اللي بيني هذا السن نقعد فيه، ما نديفيش، ما نتبعش الوقت. بصح هو يهضر معاك يقول لك اني نتبع الوقت. لا لا، ما نتبعش والخبزة. الوقت. انا ماني معروف بصوالحي، ما نروحش نديفي، impossible. بصح الشيخ ناني، انا عندي question برك، شغل نديرو نيماجينيو برك، انا juste باش نضحكوا. دوك بكري الراي كانوا يقولوا لنا c'est le vrai راي. خلينا بكري كانوا يقولوا راي vulgaire. انا لحقت به. دروك 2015 راه كثر وكثر. انا لحقت به ولحقت واش كانوا يقولوا في ولا ذاك لا؟ الوقت. كانوا يقولوا le راي il est vulgaire. يا حي. هيا وريني هذا كيف دروك هذوك. 2015 في la technologie والصوالح ومنا موسيقى والو. حنا انا voilà، نعطيك une approche، شغل نروح معاك بعيد. في ذاك الوقت كانوا يقولوا لنا تخليوا الغناء والاصاله وتسمعها نانا. درك واش ولينا؟ شوف، حنا خلينا الراي المليح ونسمعوا ستيك تيك، ومن على 20 سنة يقعد un chanteur يجي يقول لك نهار اللي كنا نغنيو حنا كان le ستيك تيك. voilà، شغل تكون حاجة واحدة اخرى après. سفيان سفيان سفيان، حنا خدمنا hommage حسني. ما عندهاش بزاف، le 29 سبتمبر. Ça fait 20 ans ملي مات، الله يرحمه. الله يرحمه. درنا hommage، كل واحد في الاغنيه، محمد لامين، انا، طارق، كاع les artistes. على بالك بلي ça fait 20 ans تسمع واحد عنده 14 يسمع حسني وما يعرفش حسني. صح. يعرفوش كاع. c'est chef. ويسمع حسني ça fait 20 عام. خلى درنا hommage، ce qui fait و la salle de cinéma مبلعه بالغاشي. نهضروا على حسني. راك فاهمني خويا، c'est sincère. Tout à fait. يا خويا. Tout à fait, tout à fait. Social وصوالح وكل شيء. كاين اغنية انت غنيتها من بالك ندمت عليها؟ Non، في الريبرتوار تاعك؟ في ال social، في الاستوديو ما ندمش على صوالحي، parce que c'est عندك غير بالك en live. هذيك خاطيني. خاطيني. ايو. ياو. يو داخله معاها خويا ناني. الله بسم الله، الله يسلمك، merci. C'est nous qui te remercions. الله يسلمك، كتر سي خيرك. عمر، كتر خير ربي ان شاء الله. Merci beaucoup سي عمر ريم، ça a été un plaisir، beaucoup de courage. ان شاء الله saison واحدة اخرى ان شاء الله. إن شاء الله. بالنسبة للجات سات قولي ان شاء الله. ان شاء الله. Fera tout pour, hein. اه d'accord. Des grèves de la faim تحب ندير كيما كاش مشكل كاع. عزو، c'est bon، régler لي امورك برك واروح. Guerrier. Régler لي امورك برك، عايشك خويا، régler لي امورك، ما كاين والو. ناني، ça a été un plaisir. الله يسلمك خويا، كتر ومرحبا خيرك. بك. ميرسي وحنا اللي بيك. اتصلنا بك. الله يسلمك، ميرسي ويعطيك بيك. ما تمنى ان شاء الله. الله يسلمك. محمد وعادل، الاسبوع القادم ان شاء الله. طلع في روحك، bye، بسلامه. غزالي في جت ستة yes هاي. الناس ملاح وملاح، الناس ملاح. جيبوا لي زهيله. عادل، ليك هذه، استغل هذه، استغل هذه. هذا ال troisième عنده غير mot de passe واحد. باك تدخل فيسبوك كاين mot de passe. باينة. تدخل PC كاين mot de passe. هاي كاينه. تليفون عندك mot de passe، ليك باين. ال mot de passe هذه استغلها. او او قالها، ديروا تصفيق على ناني، حاضر معنا اليوم. ياو. بابا، ما عندهمش هذه، ما عندهمش هذه. عمر، ما عندكش هذه. ايو، يعرف هو، هو يعرفها، هذه غير بيناتنا. ايو، معليش يا سيدي، كنا ولا هكا ومن تما انا وجهي تتبدل. قلت له يا ودي ما كاين والو، كونفوكيو لي برك وتجي معاك ال fond vert، ال fond bleu هاد الخطره. Fond bleu. اه بدلت. يفوت يفوت fond bleu. باش تفهمي مليح ريم، اروح دوك نقدموا لك le fond bleu تاعنا تاع هاد العام. Hip hop. عزو، اروح ال fauteuil خويا، اروح، يجاني بابا، يجاني يجاني خويا، يجاني يجاني. Alors على بالنا بلي كنت في la prod، على بالنا بلي عندك. سيداتي ونسي وسادتي، مساء الخير عليكم، مع سلامتكم معنا، مرحبا بكم في عدد واحد اخر وجديد تاع ال Grand سبيطار. مرحبا بكم في اكبر مستشفى تلفزيوني هذا المخرج تاع المغرب العربي على قنوات جزائرية لهذا الموسم. نتمنى ان شاء الله رفقتنا مع كامل l'équipe. حنا نديروا التحيه، عطونا تصفيق على المخرج تاعنا خويا، با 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 با، المخرج العظيم استاذ معمر، معمر فتيحه. علامة سيد احمد. صحيت خويا سي خساني، مساء الخير. عادل، وش راك خويا؟ لاباس؟ وش يا بابا؟ إيه ما كاش، ما عندوش. هاني. صارف عمر. اليوم عندنا واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. نحن نحكوا على البالون، نحكوا على التلفزيون، نحكوا على الغناء، ونحن نحكوا ونحن نحكوا على الغناء ونزيد نحكوا على الغناء. نسيتهم هذوك الزوج. هاي ديروا تصفيقة. نروحوا دوك وين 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 وين؟ نروحوا للعنابة، نروحوا ل 23، نروحوا مع واحد الى défrayé la chronique، واحد عندها واحد قريب 7 8 mois. بصح اليوم ما جيناش باش نحكوا، باش نحطوه في مسكين عباك. دوك تشوفوا دخل وجهه مصفار، راهو قاعد في les coulisses، حالته حاله، راهو يستنى. قال لك يا ودي تهردت عليا، واش كاين؟ وانا نقول له ما كاين والو، انت ماشي تغني الراب؟ لا ولا نسيت تغني الراب؟ اعطونا تصفيق على عزو. هيا يا بابا، هيا بعد. ثاني عاد كلمة على التلفزيون. كي نحكوا على التلفزيون نحكوا على الرشاقة، نحكوا على الأناقة، نحكوا على واحد الصوالح ثاني شابين، نحكوا على واحد الطبقة اللي هي ت existe في الجزائر، ت existe dans tous les pays du monde. Une émission qui a super bien cartonné. ديروا تصفيق على ريم تكنيك. عندك هذوك الصوالح هذو، نقدم لك le fond vert، fond bleu. نهار اليوم il est en bleu parce que avec حنا c'est un petit cri de détresse. On se casse la tête، on fait des plateaux، نشوف la lumière، ديروا ديك قدام ليك. واحد يدير rideau خضر، قطعته له يمو، خدمته له هكا، ومن بعد يعطيونا يحطوا هكا. وهاي émission 200 مليون في الشهر، 300 مليون في الشهر. واحد ولا حمر دخل في بعضها. هاوليك ها. علاش انا producteur؟ خاطيني، ها خاطيني، يقول انا لك. comédien. انا كوميديان انا. اي صاي. نخدم في ال fond bleu، fond bleu هنا في هذه هي. ال carrelage، وتجي نعيط لك. في l'écran الضوء. انا معاك، انا معاك. عيطوا لي يخدم. اني معاك، اني معاك، اني معاك، اني معاك. C'est bon. عمري. وشنا كريستيو بصح؟ دير له الورد. ما يقاتش parce que راه لابس الاخضر، على بالك ما لا. يخرجش. لا، قال لك نخدموا في ال fond bleu، واش نكريستيو له؟ نديروا له الورد. لازم بورش ولا الورد. ولا مشات. دير له عزوك قريب. ما كان بيناتنا ولا قول لي كان برك. والو خويا. ونواضر عليها بصح تسمى شغل ستيحو ولا لا jet set. هيا ميسال شي، روح فرهد على روحك. هاي ميسال شي. اللون المفضل اخ عزو هو الابيض والاسود، كحلة وبيضاء، كحلة وبيضاء، كحلة وبيضاء. كحلة وبيضاء. الشخصية التاريخيه، قول لي شكون؟ العربي بن مهدي. ما تزعفش. والسيارة المفضلة تاعك هي وش هي؟ اودي. بي راك منومه، مليح المنامة، على بالك مليح المنامه، مليح مليح. بصح انت كحاب اللي تحب تحب البلاد اللي تحبها بزاف هي تونس. تونس ها. هيا احكي لي على هذه. تونس مليحه، تونس كي نروح لتونس نرتاح. قول والله. والله نرتاح bien هكا، les hôtels sont pas chers، الناس اللي تما يرحبوا بيك، ملاحة تونس، ملاحه. كاين كاين 365 بلاد في العالم، انت قاستك والله تونس. نحب تونس، نحب قول تونس. والله. و même temps جيراننا les Maldives هادو ما كان لا. نقدروهم. Quoi؟ Les Maldives هادو ما تشوفش؟ Non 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 non. ما عندكش حاجة. تونس، نحب تونس. تونس. صارف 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 صارف. انت على كل حال الانسان اللي défrayé la chronique indirectement، ماشي من خلال les albums تاعك. استقبلناك عندنا اكثر من une année et quelques. كنت bien، لاباس عليك؟ لاباس، دنيا هانيه. دنيا هانيه خويا، تخدم غناك. Oui mais جيتنا بغنيه تاع ساموراي. ساموراي. كنت لاباس عليك. انت خلاص. وأنا انتم واش تشوفوا خداك؟ انتم تشوفوا فيها bien. نعم. انتم تشوفوا فيها bien. فنيا. فنيا، بارك الله فيك. عباك حنا دوك يجمعنا كيف كيف les 90 minutes تاع نقعدهم كيف كيف، donc en dehors c'est vrai que ما عندناش كاع les détails du détail. Mais l'artiste ديما عنده شوف حوايج. C'est clair. Voilà. C'est clair، comme tous les artistes ولا. بارك الله فيك. ومن بعد قلنا كنت لاباس عليك، ومن بعد كان عندك فكرة باش ما نعرفش كيفاش لقينا روحك في polémique مع واحد وليد بلادك. ولد بلادي. و en parenthèse، باش نحطوا المشاهد الكريم في الصوره، انت قبل ما تجي l'émission انت كنت اتصلت بيا هاتفيا. هذه هي اللي كنت خايف معليش منها. نقولوها normal. هذا normal هذا. وقلت لي يا ودي يا سفيان ان قلت شاء لك الله. سفيان تفضل. ماذا بيا تبقى ك animateur، تبقى animateur، parce que ما نكذبوش على بعضنا، على بالنا بلي لطفي صحيبك و c'est un ami pour Tout à fait. صح ولا لا؟ Je le confirme. Donc اي واحد في بلاصتي راح يدخلوا له هذاك، يدخل له Tout à fait, يقول peut-être Tout à fait. C'est le coup peut-être، donc. واش رديت لك أنا؟ Mais الهضرة اللي هضرتيها لي قنعتني ياسر. قلت لي انت artiste وهو artiste، كان كاينه حاجة ما بيناتكم تفريوها ما بيناتكم، ça s'arrête là donc. وانا مانيش l'avocat تاع لطفي. بارك الله فيك، و je pense que هذا ال message نمدوا للناس اللي عجل لقطة كيما هذه، ناضوا يسبوني وناضوا يتعاركوا معايا انا وناضوا. Normalement الناس هذوما عرفوا لطفي وعرفوا عزو، ويبقى عزو في بلاصتو ولطفي في بلاصتو، parce que مهما يكون بالك تخالفنا، يجي نهار وحنا نوليو احباب وانتم ما حتربحوا غير العيب. J'espère. Donc ان شاء الله. Pourquoi. حنا دوك اللمة هذه على بالك ولا درناها في هذا le sens. ومن جهة اخرى انا قلت لك ثاني من جهتي كان حاجة شهادة لله. نقولها صراحة، وجودك في ال grand سبيطار la première fois c'était grâce. Oui, grâce à لطفي، عن بالي grâce à. هو اللي اتصل بيا، قال لي يا ودي الطفل هذا اللي تعاونوه وكذا من كذا. Grâce à لطفي. Pourquoi pas، مرحبا به. Mais سامحني. تفضل. نحكيو direct، j'aimerais bien نحكي direct. ولا عندك indirect خبيهم. لا لا، نحكي direct. Je pense خدمتك انت animateur وحنا des artistes. Tout à fait. ما نتسناش من لطفي يقول لك السيد هذا لازم تعقبه ولا لازم. Si، ولا غير تصرا، عندي بزاف des artistes يجيني invité، كي يجي راح يقول لي اسمع فلان، صرا. Oui, mais كيما انت عز تقدر تجي خارج من ال plateau. Moi, j'aurais aimé كي تعيط لي بجونتك كيما الخطرة دي، je pense بجونتك. هاد الخطرة بجونتك. صح ولا لا؟ Parce que vous êtes quelqu'un اللي يعرف عزو depuis 1998، وتلاقينا في وين، في رياض الفتح، كي كنا حنا نعاونوا Double Kanon sur scène. Tout à fait. Donc voilà، حبيتك ت poser la question سفيان، تقول 98.